OK. Donc, c'est bon d'abord. OK. Donc, la base ديال freiner. Donc, la base freiner, نعرف les vecteurs. قلنا إلا كان هذا هو التراجيكتوار ليكواسيون ديال التراجيكتوار كنعرف بأن المماس ديال هذا اللي هو لا طونجونت. دونك المماس اوكي دونك هذه هي الفيكتور طو ولا تي. وشنو هي الفيكتور الثانيه؟ هي الان اللي كتكون توجور ديريجي فيغ لو سونتر دو كوربور. كتكون هذه هي ان. اوكي خلاص بيناتهم بي سور 2. وباش تكون عندي اون باز خصني نكمل نكومبليتي هاد لا باز بواحد الفيكتور الثالثه. دونك باش تكون عندي طو والان والبي يفورم اون باز ديريكت. دونك بي خصها تكون كتساوي هي طو سكالير ان فيكتوريال ان. اوكي دونك هاد بي كنستعملها غير باش نكومبليتي لا باز حيت كنخدم في موفمون ا 3 ديمونسيون. اوكي دونك لي كاركتيرستيك ديال هاد الموفمون عندي واحد لوريون كوربور. لوريون كوربور كي كندير نحصل عليه يعني كنشد هاد لا كوربور هادي كنرسم واحد المستقيم اللي عمودي على هاد على الطريف هذا. واحد المستقيم مثلا عمودي على الطريف هذا وفين كيتلاقاو هذا كيتسمى لو سونتر ديال لو كوربور كنسميه سي. وهاد لوريون اللي كيكونوا بحال الا عندك واحد الدائره هنايا بحال الا كونتي واحد الدائره كتسمى جو بونس سيركل سيركولير شي بحال هكا. اوكي لوريون ديال هاد الدائره غادي يكون هو اكس اللي كنا سمينا اكس. فهاد الجهه هادي عاوتاني شنو غتكون هنا غادي تكون شنو غادي تبدل هنا واش طو ولا ان. يمكن نقول لي شنو يتبدل هنايا واش طو ولا ان. هاد لا باس سي اون باس كي ديبون ان حيت قلنا ان اللي توجور ديريجي فيغ لو سونتر دو كوربور vers le centre, oui. خلاص طو قلنا توجور ممثل التراجيكتور. اوكي قلنا بور لي اكسبرسيون جينيرال ديال لا فيتاس. لا فيتاس شنو هي لا فيتاس؟ هي الموديول ديالها. دونك هذه سي اون ريلاسيون جينيرال في الفيكتور يونيتير اللي غادي معاها. كنعرف بان لا فيتاس هي توجور كتكون طونجون لا تراجيكتوار. دونك غادي تكون سويفون طو. دونك لا فيتاس الا بغيت نمثلها غادي تكون شي حاجه سويفون طو. دونك هذه هي لا فيتاس. اوكي l'accélération قلنا كتنقسم لجوج هي l'accélération normale plus l'accélération tangentielle. L'accélération normale هي v au carré على rc l'orion de courbure fois n زائد l'accélération tangentielle comme هي الديريفي ديال v par rapport à dt suivant طو. هاد العلاقات ما غاديش ديمونطي عليها خصك تحفظوهم. اوكي دونك c'est bon donc la vitesse et l'accélération. ok Donc, on a deux points favorables. Déterminer les composantes des vecteurs vitesse et accélération de leur repère cartésien ainsi que leur norme. Donc, on a les coordonnées cartésiennes. Donc, je viens de dire, on dit x, y, z, r, oméga t, naqis sinus oméga t. On a dit r1 moins cosinus oméga t. On a dit z, là, c'est égal à 0. Donc, il y a le vecteur position et la la vitesse, on dit dérivé, tout simplement. Donc, je peux me dire le dérivé de la direction. Donc, je n'ai x point, je n'ai y point, je n'ai z point. Z point, je 0. Je n'ai x point, je n'ai un discount dérivé de la par rapport au temps. Là, je suis à Monsieur R constant. R constant, oui. R oméga. Donc, R constant, je vais dérivé. Le dérivé de oméga t, il y a oméga. Le dérivé de sinus oméga t, il y a oméga cosinus. C'est oméga. OK. بالنسبة ل Y أجيني R تخرج من الديريفي. واحد ناقص كوس الديريفي ديالها. الديريفي ديال واحد هي 0. الديريفي ديال الكوس هي ناقص ومع الناقص يولي زائد اوميغا سينوس اوميغا تي. اوكي دونك هذه بالنسبه لا فيتاس اكسيليراسيون دو نحدد لا نورم ديالها. لا نورم هي اللي مهمه. علاش لا نورم مهمه؟ حيت هي اللي كتبان في لاباز فريني. كنعرفوا بان فيكتور فيتاس كتساوي لا نورم ديال في فوا طو وفي لاكسيليراسيون عندي الديريفي ديال في بارابور او طون عندي واحد في او كاري. دونك هذا راه دي نورم. دونك عليها كنخرج لا نورم من لي كوردوني كارتيزيان
باش نستعملهم في لا باز فريني اولا في لي زيكسبريسيون ديال لاكسيليراسيون في لا باز فريني. اوكي دونك هنايا غتخرج لي واحد الار، تخرج لي من الغاسين. شنو تبقى لي؟ واحد الاوميغا حتى هي غادي تخرج من لا غاسين، حيت معاودو جوج مرات. شنو تبقى لي؟ تبقى لي هنا واحد ناقص كوس او كاري زائد سينوس او كاري، هادشي كامل غاسين. دونك ار اوميغا، دونك هنا تجيني واحد ناقص جوج كوسينوس اوميغا تي زائد كوس كاري زائد سينوس كاري هي واحد. دونك دابا راك تعرفوا علاش. دونك واحد زائد واحد هي جوج، نعمل بجوج عاوتاني تجيني هي غاسين دو ار اوميغا ان موان كوسينوس اوميغا تي غاسين. وهاد ان موان كوسينوس شنو نستعمل؟ نستعمل بروبريتي اللي فيها الاو كاري. كنعرف بان اكوس كاري ديال اكوس كاري او لا اكوس ان موان كوس الفا سور 2 هي سينوس كاري ديال الفا سور 2. اوكي مع لا غاسين تجيني القيمه المطلقه ديال سينوس اوميغا تي سور 2. اوكي دونك هادشي خصني نعرف نوصل. هادشي ديجا درناه في الكونترول، درناه في التي دي. هذه المره الثالثه كنعاود نشوف. هادشي اللي درتوه ديجا اونغيستري، غادي نلقاه في الفيديو اونغيستري. وي ديجا مصوبين في جو بونس، ما كنتش عاقل الى السيونس مي راه كاينين ديجا. خدمنا هاد الموفمون يعني بشويه غير في تنعاودو. حنا اللي درنا حنا ابار ما حطيناش هاد لي كوردوني نيشان، خرجنا او ام. دونك هذا هو الحاجه اللي مهمه اللي درنا في التمرين اللي كان جو بونس اللي كان في الاخر في التي دي. خرجنا نيشان او ام هي اللي عطاتني هذه، يعني ما عطانيش هاد لا دوني هذه، قال لي استنتجها لي من الشكل. دونك باش نفكركم حيت كاين اللي حتى اللي دونك كان عطاني وي. واش هاد الشيء اللي تنخدموا على موفمون سيكلويدال؟ وي تقدر دير لنا كيفاش نجبدوا لا فيكتور دو بوزيسيون؟ هادشي اللي كندير، هادشي غادي ندير. لا بروف باش الشكل تاع لي داز، هادشي اللي غادي ندير دابا، هادشي غادي ندير دابا. دونك شي بعض المرات يقدر يعطيني يقول لي خرج لي هاد اكس و ايغريك من جهه اكس و ايغريك على عند هاد الشكل. قلنا كنحط مثلا هادي الموفمون سيكلويدال، هي واحد البوان كتحرك واحد الرويضه. عندك واحد الرويضه، دونك هذيك الرويضه فيها واحد علمتي واحد البوان فيها. اوكي دونك نورمالمون خصهم يكون عندهم نفس السيركل هذيك. اوكي دونك ام في الاول كانت هنايا، دونك فاش غادي تدور هاد الرويضه مثلا ام غادي تجيني هنايا. اوكي عندي واحد البوان هنايا كنكاركتيريزيها هي اي، هي البوان دو كونتاكت ما بين لا غو او لا الرويضه وما بين لا سورفاس اللي هو او اكس. هنا مثلا او ياك، انا كنلاحظ بان ام دير لي واحد الموفمون بحال هكا. هذا هو التراجيكتوار ديال ام. دونك عاوتاني الرويضه فاش تدور ليها تجيني ام شي بلاصه هنايا اكسيتيرا اكسيتيرا، كتجيني شي حاجه بحال هكا. اوكي دونك الا بغيت او ام، الا بغيت نوصل لام خلاص كيعطيني واحد البوان هذا كيسميها سونتر ديال لاغو. هذا ديستونس هذه هو لوريون بيان سور، و لونغل اللي كيعطيني هنايا كيعطيني لونغل اونتر هاد السي اي وما بين السي ام. دونك هاد لونغل هذه كيعطيها لي، كيقول لي هي تيتا، هي تيتا. اوكي دونك او ام شنو هي؟ هي او اي زائد اي سي زائد سي ام. دونك شنو هي او اي؟ او اي كما قلت لكم هذيك المره بان هاد لا ديستونس هذه يعني اللي قطعتها فاش دارت الرويضه هاد ام، هذه اللي قطعتها هاد ام راه هي نفسها هي هاد لا ديستونس او ام او اي. هذه هي لا رومارك الاولى اللي كنت قلت لكم. هذا غير هذه سي ديستونس اللي هي لينيير، وهذه سويفون ان كورب. يعني الرويضه فاش دير دوره كامله وترجع الام لهنا شنو غادي تكون هاد دونك باش نكونوا متفاهمين باش تعرفوا علاش او اي هي اي ام. دونك الا قلت لكم هذيك المره الا بدات الرويضه دوره كامله، دونك هنا بدات ام، هنا كانت في الاول في الاوريجين. فاش تضرب دوره كامله الا سولتك على هاد لا ديستونس هذه شنو هي؟ ار تيتا بيريمتر. هو البيريمتر ديال هذه. دونك هذه هي لا غومارك. دونك الا كانت دارت الرويضه يعني ام ضربت دوره كامله ورجعت لبلاصتها،
هذا الاخر غتكون هو البيريمتر ديال السيركل هو 2 بي فوا الشعاع. اوكي دونك هذه علاش درت هنا 2 بي؟ حيت الدوره كامله نورمالمون خاصني نكتب لا غولاسيون جينيرال هي ار فوا تيتا. اوكي الا كانت تيتا كتساوي 2 بي هذيك الساعه تكون هاد او اي هاد المسافه يعني من او، حيت في الاول او كانت كونفوندي مع ام، وفاش تضرب ام دوره غادي تولي ام كونفوندي مع اي. اوكي دونك الحاله العامه هاد او اي راه هي ار فوا تيتا، اولا هي دونك نمشيو غير بشويه. او اي قلت لكم المسافه او اي هي المسافه اي ام. هنا خصني ندير الشريطه ديالي كور سي كور. وشنو هي المسافه اي ام؟ يمكن لك هاد لا ديستونس اون فونكسيون ديال هاد ار تيتا ار تيتا. هي ار تيتا. اوكي دونك انا عرفت لا ديستونس او اي. الا بغيت الفيكتور او اي شنو ندير؟ فاش عندي هاد او اي سويفون ياش سويفون لاكس او اكس، دونك ندير او suivant X. اذا او ام شنو هي ار تيتا دو تي سويفون اي بلس اي سي. دونك هاد المسافه اي سي راه كتبان لي هو لوريون فين غاديه سويفون مع الاي، دونك تكون ار سويفون جي. غتبقى لي دابا المسافه سي ام. المسافه سي ام كيسيون ديال البروجيكسيون. دونك ام ام راه غير حاله خاصه جوج، يمكن لا تكون هنايا يمكن لا تكون هنايا يمكن لا تكون هنا، ما كاين حتى شي مشكل، غطيحوا في نفس لا بروجيكسيون. دونك الا حيدت اوكي دونك غنرسم دابا غير لا غو بوحديتها، ندير غرض غير اوكي. دونك الا كانت ام هنايا هذا هو لو كالساليه نحط ام هنايا باش تكون عندي زاويه صغر من 90. حيت الاسقاطات ديما كنديرهم بواحد لونغ اللي صغر من 90، ما كنديرش اسقاط بواحد لونغ اللي فوق 90. لي بروجيكسيون ديما كنديرهم بواحد الزاويه حاده. اوكي الا كانت ام هنايا هذه راه ماشي لونغ، ماشي ما يمكنليش ندير بهذه الزاويه الاسقاط الا كانت ام هنايا. اوكي دونك هاد ام هنايا عندي هنايا لاكس اي، هنا عندي جي، كندير الاسقاط تو سامبلومون. هنا شويه هذه شنو تجيني؟ درت الام الاسقاط ديالها على ايكغيك تجيني واحد الكوسينوس سويفون ناقص جي. اوكي كاين اللي اختار دونك كاين اللي هذيك المره درناها بحال هكا. دابا غادي نديرو ام في هاد الجهه هادي حيت كاين اللي ما بدلوش بان راه متشابهين. غادي نعاودها هنايا غنختار ام هنايا. نختارو ام اوكي دونك غادي نختار ام هنايا. دونك الا كانت عندي ام هنايا انا شنو كنعرف؟ قلت لكم تيتا راه هي لونغل ما بين هاد السي اي وما بين السي ام، يعني هي هذه هي تيتا ديالي. هاد تيتا ما غاديش تنفعني ندير لي بروجيكسيون، ما يمكنليش ندير بها الاسقاط. اللي غادي نحتاج فيها الاسقاط هي هاد الزاويه هذه غنسميها الفا، هذه ولا هذه اللي بغيتي بيتا. اوكي دونك الا قلت لك شنو هي سي ام بالدراسه ديك الفا شنو تجيني؟ انا نبدا هنايا غادي تجيني هي كوسينوس اولا سينوس ديال الفا سويفون اي بلس كوسينوس ديال الفا سويفون جي. ياك دابا انا ما باغيش هاد الفا، انا باغي تيتا. اذا شنو عندي العلاقه هنا؟ شنو هي تيتا؟ تيتا هي بي الزاويه بي، هاد بي هادي اللي عندي هنايا زائد هذيك الفا. اذا الفا وي ما سمعتش. عرفت ما ام هكا. ما فهمتش شنو قلتي؟ زعما كنعزلو واش الصوت ديالك ما ناخدو كيتسمعش كاع، ما فهمتش كاع شنو. خوف s'il vous plaît. مهم. منين تتبغي لونغل تيتا؟ ما بين 0 و بي و 2 بي. لا بروف بغيت نعرف لي زاكس اللي تتبغي منهم. كيفاش لي زاكس؟ ما فهمتش. هاد تيتا علاش هي لونغل قلت لكم ما بين السي اي، ما بين السي اي والسي ام. ام يمكن لها تضرب دوره كامله، يعني تيتا يمكن لها تضرب دوره كامله تبع ام. تيتا راه كتبع ام، الا جات ام هنايا تيتا غادي تكون ضربت الدوره لهنا.
الا رجعت الام للاي غتكون تيتا ضرب الدوره كامله هي 2 بي. اوكي كان ما سمعتش لا كيسيون ديالك دونك تسكت بها. Monsieur, j'ai compris, d'accord. Monsieur, j'ai Ok. bien compris. D'accord, ok. Donc, je pose la question. Avant de commencer, s'il vous plaît. بالنسبه لي كيقلب على لي زيكواسيون دو تراجيكتوار ما غاديش نعاودهم، راه ديجا درتهم، درت سيونس ديال لي زيكواسيون ديال لي تراجيكتوار. راه الا بقينا كل واحد يجي يقرب له الدي اس ويقول لي عاود لي هذاك الشيء الاخر، يعني غنبقاو هنايا. الدراري ديال المحمديه وقيلا جو بونس راه سالاو الديناميك دابا، راه دخلوا للاخر وحنا مازال عايشين مزيان في السينماتيك. خوف دونك كل واحد يدير شويه ديال ليفور يقرا الفيديوهات القدام، راه ما غاديش نعاود معاكم الفيديوهات القدام. خوف حنايا السد ديالنا السلام كامل. وي كاين اللي سالا وي، يعني وي الا بقينا بقينا هكا حتى لوبتيك ما غاديش ندخلوا له كاع. اوكي دونك هنايا رجعنا للالفا، قلنا هنايا تيتا قلت لكم انا هاد الفا غتعاون لي باش ندير لي بروجيكسيون، يمكن لي نستنشا اون فونكسيون ديال تيتا. دونك غادي نعوض هاد الفا بالقيمه ديالها تيتا ناقص بي، وغادي نطيح نيت في نفس العلاقه الا اعتبرت ام هنايا، حتى الا اعتبرت ام هنايا. دونك نفترض بان ام كانت هنايا غير باش تبان يعني تيتا شنو غادي تكون هذه هي تيتا. يلا هي درت اسقاطات شنو غادي تجيني هنايا سهله. شنو غادي تكون سي ام؟ غتكون هي دونك هنا كوسينوس تيتا ولا ناقص كوسينوس تيتا سيفون جي ناقص سينوس تيتا سيفون اي. اوكي غنشوفوا واش نفس العلاقه هي هذه اللي عندي، حيت خصني تكون سي ام نفس الفيكتور، نفس يعني نلقى نفس لا غولاسيون. شنو هي السينوس ديال الفا؟ الا كان الفا هي تيتا ناقص بي، يعني تجيني السينوس ديال تيتا موان بي سيفون اي زائد كوسينوس ديال تيتا موان بي سيفون جي. العلاقه ديال تيتا موان بي دونك السينوس كيحول ليا موان كوس والكوسينوس كيحول ليا موان سين. دونك غادي نطيح في نفس لا غولاسيون اللي عندي هنايا، سواء خدمت ام هنايا سواء خديتيها هنايا. دونك الا اختاريتي ام هنا شنو غادي تجيك تيتا اولا الفا؟ دونك الا كانت تيتا هنايا دونك ديك الساعه غادي نعزل هذه مثلا هي باش ندير لي بروجيكسيون نعتبر هذه هي بيتا. الف تيتا غادي تكون دونك شنو هي الا بغيت نلقى بيتا بديلها لتيتا شنو عندي هنايا؟ شنو هي تيتا؟ راه هي من لهنا حتى لهنا ياك، من لهنا حتى لهنا. اولا نعزل هذه هي بيتا احسن، هذه هي بيتا. دونك شنو تجيني تيتا غتكون هي بي زائد بي سور 2، دونك بي زائد بي سور 2 زائد بيتا. اذا بيتا هي تيتا ناقص 3 بي سور 2. اوكي وندير الاسقاطات بدلاله بيتا وفي الاخر نرجع لتيتا غادي نلقى شي نفس لا غولاسيون، ما غاديش يعني ما غاديش نلقى شي حاجه في الاخر. دونك باش كونتينيو دونك قلنا او ام هي او اي قلنا هي ار تيتا سويفون اي زائد اي سي قلنا هي ار سويفون جي زائد سي ام اللي قلنا هي ناقص قلنا سينوس تيتا سويفون اي ناقص كوسينوس تيتا سويفون جي. دونك الا جمعت هادشي كامل هنا واحد الار ما ننساش الدراري، نسيت ما درتش واحد لي بروجيكسيون انا راه كنضرب في واحد الار هنايا ما ننساش، راه هو الوتر. اوكي دونك الا ستبت شنو عندي قدام اي؟ عندي ار تيتا ناقص ار، دونك انا واحد الار ناقص ار سينوس تيتا وسويفون جي عندي ار ناقص ار كوسينوس تيتا. اوكي دونك غادي نطيح الى عوضت تيتا باوميغا تي غادي نطيح في هاد لا غولاسيون هادي. دونك الا حط ليا هادي مزيانه نخدم بها تكون ساهله الخدمه، سينو خصني نعرف نديمونطريها نوصل لهاد او ام هاد اكس و ايكغيك و زد. سي بون ماشي هاد كيفاش نديمونطريو او ام ديجا كنت دايرها في واحد درتيها في شي فيديو انغيستري ياك وي ديتاي ديجا مزيان كاين وي دونك صافي تنرجع نشوف. وي لا ديجا كاين عايش دراري ما كانوش فهموا هاد علاش اختاريت ام، حيت انا فاش درت في الفيديو قريت جوبونس اختاريت ام هنايا، قلت ام بديت بها هنايا قلت هذه هي تيتا. الدراري شي وحدين واقيلا ما عرفوش علاش اختاريت ام هنايا، بان واخا نختارها هنايا ولا هنايا غادي نلقى نفس لي بروجيكسيون. دونك هادشي اللي بينا دابا.
مسيو اسهل وحده هي ناخذ الاولى جو بونس. ناخذ الاولى هي اللي سهله بلا ما نحتاج نحط واحد الفا ولا واحد بيتا باش تعاوني. دونك نختار الاولى بويسك فالابل نخدموا بالاولى. اوكي خلاص لي زاكسيليراسيون باينين ندير لي ديريفي. اوكي لوريون كوربيير دونك هادشي ديجا حسبناه دونك هادشي كامل تقريبا راه محسوب. ندوزو للتمرين الثاني دونك هذا هو النيت. اوكي عطاني هنا جوج ا اكسبونونسيال الفا تي سينوس ديال الفا تي جوج ا. اوكي دونك زد عطاني لي ا اكسبونونسيال الفا تي dessiner la base de Freinet donc نفس القضيه donner l'expression déterminer les composants ديال الفيكتور فيتاس. دونك هنا ما خصنيش نستعمل في لي ديريفي. احنا مافونسيين في الكور بزاف يعني لي ديريفي نورمالمون راه خصها تكون سالينا معاهم. دونك شنو هي الديريفي هنايا؟ جوج ا تخرج من الديريفات بقى لي خصني ديريفي اكسبونسيال الفا تي في السينوس ديال الفا تي. غنبدا بالاكسبونسيال هي الفا اكسبونسيال الفا تي في السينوس ديال الفا تي. هنا راه كندير اف جي. اف جي بريم هي اف بريم فوا جي زائد جي بريم فوا اف زائد اكسبونسيال الفا تي في الديريفي ديال السينوس اللي هي الفا كوسينوس الفا تي. ندوز لايكغيك بوان هي جوج ا كونستانت غادي تخرج نفس القضيه الفا اكسبونسيال الفا تي كوسينوس الفا تي. هنا غادي نزيد واحد الموا حيت عندي الديريفي ديال الكوسينوس هي ناقص الفا اكسبونسيال الفا تي سينوس الفا تي. اوكي الديريفي ديال زد بوان خلاص هي ا الفا اكسبونسيال الفا تي. اوكي دونك هذا لاحظت لك هذا التمرين هذا فيه غير لي كالكول وصافي يعني خصنا غير نعرف غير الديريفيات وصافي يعني ما ندخلش في الديريفيات. سي بون. وي مسيو. دونك غادي نحسب وي قولوا لي مثلا في نفس السؤال راه قالوا لنا ديتيرميني لوغيون دو كوربير ولا باش السؤال نورمالمون شي قلنا ديتيرميني ولا دوني تنحط لما نبرهن. نورمال شي ديتيرميني يعني ما ديروش ديك البرهنه ديال الكل اللي درنا حنا في الكورس صافي كتحددو صافي يعني الا كنتي عارف لا غولاسيون كتحطها له نيشان ما كنتيش عارف كدير ديمونستراسيون. مي نورمالمون جو بونس كتحطها له نيشان حيت قلت لكم هاد لا باز د فريني خصكم تحطوا العلاقات كاملين. وي سي معاد ملي كنبغيو نحددوا لاكسيليراسيون نورمال دو ار سي ملي كنبغيو نصايبوا خصهم يكونوا تونجونسيال حتى هي اون فونكسيون دي كا. هنا نورمالمون شنو على ماش الاغلبيه ديال التمارين كيقولوا لك مثلا كيعطيك اكس وغريفي ديالك كيعطيك لي كوردوني كارتيزيان كيقول لك حسب لاكسيليراسيون كما هاد التمرين هنا غادي يقول لي من بعد حسب لي لاكسيليراسيون. فاش غندوز نحسب لاكسيليراسيون نورمال ما غاديش نستعمل لا غولاسيون ديال في كار على ار سي فوا ان غادي نخرجها من غاما. شنو هي كنعرف على غاما؟ غاما راه هي غاما ان زائد غاما طونجونسيال. فاش كنطلع الموديل شنو كتجيني غاما ان او كاري. دونك هاد العلاقات راه ديجا شفناهم. كتكون عندي هذه هي اللي عاد حسبت كنستنتج بها غاما ان ومن بعد غاما ان كنخرج منها ار سي حيت الا درت الموديل هنايا ودرت الموديل هنايا شنو تجيني شنو هو الموديل ديال غاما ان هو في كاري على ار سي. اذا ار سي هي في كاري على غاما ان. اوكي دونك غاما ان كنخرجها بهذه العلاقه علاش كتكون عندي ديجا غاما عندي غاما تي و ار سي كنستنتجها من هنا بلا ما ندير ديك لا ريلاسيون ديال برودوي فيكتوريال. سي بون وي. دابا في السؤال مثلا سؤال 3 قالوا لنا ديتيرميني لي كومبوزون دي فيكتور فيتال. دابا مازال ما وصلنا نمشيو غير بشويه مازال ما وصلنا للثلاثه. سير شنو عندها كيسيون بهذا الشيء اللي قاعد قال دابا ولا عاد تنوصلوا له ولا سبقتينا؟ لا واش عندك شي كيسيون عندها علاقه بهادشي اللي عاد قلنا دابا؟ لا سيونس اللي فاتت تفتينا في لي زيميل ولا لا؟ شنو قلتي رجاء؟ لا سيونس اللي دازت مالها؟ يعني اللي ديال لا فيديو لونجيسترمون. ما عرفتش واش حطيتو حيت ما طلبني حتى شي واحد ولا ما عرفتش. ماشي حطيتها في الدرايف عرفت اوكي صافي. نورمالمون غادي حيت في الايميل ما وصلني. داكور نورمالمون كنصيفط في الايميل اون فوا كتسالي الحصه كنصيفط يعني لي نوتيفيكاسيون. غنشوف الدرايف الا ما كانش ونقول لك تصيفطها لينا. اوكي دونك نكملوا دابا. الدرايف باش نسمحوا لي ميساجات
واخا عاود صيفط ليا لو ليان ديال لو درايف، علاش انا تمسح ليا الميساجات في الواتساب. وي غير بالنسبه لهذا الدرايف هذا باش ما نبقاش نعاود هاد الكيسيون عشان نعاودها ونعاودوها. حاولوا كما قلت لكم هذيك المره شاك سيونس تكوبيو اللين ديالها تحطوهم عندكم في النافيغاتور، يعني تكون في هذيك البار ديال الفافوري باش تدخلوا نيشان، ماشي على شاك فوا عاوتاني تفكر السيونس اولا تيليشارجيو هنيو راسكم نتوما كاع. دونك كتزيد واحد الاس اس قبل اللين ديال اليوتيوب، كتكتب واحد اس اس وكيتيليشارج نيشان. دونك من الافضل تيليشارجيو وخليوه عندكم، حيت هكا شاك فوا خصني عاوتاني نصيفط اللين ما كنبقاش عاقل. اوكي دونك غادي ندوزو دابا للموديل ديال الفيتاس. هنا الموديل ديال الفيتاس هو اللي شويه صعيب، علاش؟ حيت خصني عندي بزاف ديال، يعني خصني نحسب الاوكاري ديال هادشي وندير لاصون. دونك هنا عندي واحد الحاجه كتعاود مزيانه، هي هاد الفا وهاد ليكسبونونسيال. دونك غادي نحاول نخرجهم. دونك هنا خصني غير لا تكنيك نعرفها. دونك هنا عندي جوج الفا غادي تخرج مع ليكسبونونسيال ديال الفا تي. شنو تبقى لها؟ تبقى لي السينوس ديال الفا تي او كاري بيان سور زائد كوسينوس ديال الفا تي او كاري. دابا كنحسب الموديل. اوكي هنا غادي يجيني واحد جوج الفا حيت درت الاو كاري، وهذه خلاص او كاري زائد زد بوان او كاري. دونك هنا عاوتاني ا الفا، دونك تبقى لي ا الفا اكسبونونسيال جوج الفا تي وهذه او كاري. هادشي كامل غاسير. اوكي سيل فو بلي وي باش ربما نديرو سينس الفا تي بليس كوس الفا تي الكل اس 2. وي لا شنو كندير هنا بلاتي؟ هنا عندي كوس، هذه او كاري، حيت هنا عندي سينوس زائد كوسينوس، وهنا عندي واحد كوسينوس زائد سينوس. دونك انا راه نقصت انا الايكغيك بوان. دونك هنا عندي واحد جوج الفا قلنا اكسبونونسيال الفا تي الكل او كاري، غتبقى لي سينوس الفا تي بلس كوسينوس الفا تي او كاري. غندوز الايكغيك بوان حتى هي عندي جوج الفا جوج الفا اكسبونونسيال الفا تي او كاري كوس الفا تي ناقص سينوس الفا تي او كاري، والزد بوان هي الفا اكسبونونسيال الفا تي الكل او كاري. هادشي كامل غاسي. دونك هنا كنلاحظ واحد الفا معليش جوج، هاد زد ما فيهاش جوج. اوكي فهمت فيها جوج مزيان. دونك هاد الفا اكسبونونسيال الفا تي خرجها من الغاسي، الفا اكسبونونسيال الفا تي خرجت من الغاسي. شنو غادي تبقى ليا؟ نورمالمون هنا جو بونس راه كاينين شي جوج، حيت غادي تعقد الامور شويه. دونك هنا بونس راه كاين شي اكزرسيس واحد اخر. اوكي نورمالمون كانت فيها اوكي. دونك غنخليوها هكا. دونك كتبقى لي هنا جوج سين بلس كوس او كاري. شنو هي واحد زائد جوج كوسينوس الفا تي سينوس ديال الفا تي، والكوس ناقص سين. دونك هنا تجيني هي واحد ناقص كوسينوس الفا تي سينوس الفا تي. هذيك الواحد هي الكوس كاري زائد سينوس او كاري زائد هنا تبقى لي واحد الواحد. هادشي كامل غاسي. نزيدو نكملو. دونك هذا غير حساب، يعني هاد التمرين الا حطو يعني غير يشوف واش كتعرف تحسب ولا ما كتعرفش تحسب. دونك فين وصلنا؟ قلنا في هي الفا اكسبونونسيال الفا تي. عندي تما شي دي سامبليفيكاسيون. هنا نورمالمون كاين واحد جوج، حتى هنا راه كاين واحد جوج. اوف 4 ماشي دو، حيت دو او كاري. حيت او كاري. او 4 هنايا 4. هنا عندي باقي واحد 4. دونك هنا تجيني 4 بلس 4 دونك هي واحد 8. هنايا هاد الكوس مع هذا غادي يمشي. دونك مزيانه. دونك هذيك واحد هادشي كامل غاسي. دونك كتجيني هي 3 الفا اكسبونونسيال الفا تي. هذه هي الفي. اوكي دونك تمرين نكون درت حتى شي فوق هنا ديال الكالكول. قلنا 4 4 8 هذه مشات. اوكي زائد 1 هي 9. دونك هي هذه هي في دو تي. دونك يبان لك في الاول في دو تي كتبان لك شي علاقه اللي هي كبيره بزاف، مي اون فيت راه سامبليفيات كامله. ندوز لاكسيليراسيون. دونك لاكسيليراسيون ضرب دابا على الفيتاس.
دونك نتوما بقى تخيلوا الدراري معايا لي ريزولتا التاليين حيت ميمكنليش نسجلوا. دونك لي ريزولتا التاليين او موان لي ريزولتا التاليين يكونوا عندكم. مثلا لا فيتاس هذه الاكسبرسيون ديالها هي 3a الفا اكسبونسيون الفا تي. اوكي دونك لاكسيليراسيون حتى هي نفس القضيه، البروبليم ديال لي ديريفي. دونك هي الديريفي بارابور او طون. شنو قلنا؟ اكس بوان قلنا هي 2a اكسبونسيال الفا تي واحد الالفا هنايا سينوس الفا تي زائد اكسبونسيال الفا تي في واحد الفا في كوسينوس ديال الفا. دونك هادشي خصني كامل نديرو الديريفي. هنا قلنا 2a عاوتاني الفا اكسبونسيال الفا تي كوسينوس الفا تي ناقص اكسبونسيال الفا تي فوا الفا سينوس ديال الفا تي. و زد بوان قلنا هي ا الفا اكسبونسيال الفا تي. الديريفي ديال هادشي وي دونك كتجينا واحد الفا او كاري. اوكي دونك هنا عندي واحد 2a الفا دونك كتخرج لي من الديريفي، تبقى لي الديريفي ديال الاكسبونسيال الفا دونك حاجه طويله شويه. نصوبوها ولا ندوزو شي حاجه واحده اخرى؟ دونك غير كيسيون ديال لي كالكول هنايا، ما كاينش حتى شي حاجه جديده ولا شي. دونك كنكمل غير اكس دو بوان. دونك 2a الفا غتخرج ليا. خصني دابا نديريفي ليكسبونسيون ديال الفا تي في السينوس. دونك شنو هي ليكسبونسيون ديال الفا تي في السينوس؟ هي الفا اكسبونسيال الفا تي في السينوس ديال الفا تي زائد الفا اكسبونسيال الفا تي في الكوسينوس ديال الفا تي. دونك دابا ديريفيت هادي زائد الفا ماشي عاوتاني الفا او كاري. ها هي خرجت واحد الفا هنايا، هذاك انا خرجتها. هنايا قلنا اكسبون في الكوسينوس ديال الفا تي ناقص واحد الفا اكسبونسيال الفا تي في السينوس ديال الفا تي. دونك انا غير كالكول. دونك هاد الالفا كما قلنا غادي تخرج على برا، تبقى لي هنا واحد الالفا او كاري. هنا عندي دي سامبليفيكاسيون، عندي بلس سين موان سين وعندي كوس بلس كوس هي جوج كوس. اوكي نفس القضيه غادي تبان لكم هنا فاش نكتب الديريفي ديال ايكغيك دو بوان. غيجيني واحد جوج ديال لي تيرم غادي تانيولا ماشي غادي انيلي. دونك اكس دو بوان اون فيت هي جوج ا الفا او كاري. هنايا قلنا هذا مشى، قلنا ليكسبونسيال ديال الفا تي حتى هي معاوده دونك كتخرج. دونك نخليها هكا كوسينوس ديال الفا تي جوج كوسينوس ديال الفا تي. اوكي دونك هذه هي اكس دو بوان. ايكغيك دو بوان هي نفس، الا فهمتي اكس دو بوان تعرف ايكغيك دو بوان. صافي حتى باقي كيبقى نفس لي كيسيون كيتعاودوا. حسب لاكسيليراسيون ديتيرمين لي كومبوزون فيكتور فيتاس. دونك هادشي اللي صوبنا دابا، خرجنا لي نورم. دابا بغيت في لا باز فريني. دونك لا باز فريني شنو قلنا؟ لا فيتاس هي الموديل ديال لا فيتاس هو طو. الموديل ديال لا فيتاس هو اللي حسبت قبيلات، هو اللي قلنا وقيلا 3 ا الفا اكسبونونسيال الفا تي. ياك هكا لقيناه الموديل ديال لا فيتاس وغادي نضربو في طو. وي. اوكي دونك ها هي لا فيتاس في لا باز فريني يعني اون فونكسيون ديال طو. بغيت لاكسيليراسيون شنو غادي ندير؟ شنو قلنا لاكسيليراسيون؟ هي غاما تي بلس غاما ان. غاما تي كنعرفها قلنا هي الديريفي، خصني نديريفي هذه الديريفي ديال لا فيتاس بارابور او طون سيفون طو بلس غاما ان ما كنعرفهاش. دونك خصني نحسب الاولى هي غاما ان. دونك غاما ان ما كنعرفهاش. دونك هاد غاما ان كندير نستنتجها لان على غادي نستعمل باش نخرج غاما ان. غاما موان غاما تي. دونك هادي اللي كتكون قبيله تكون غاما ان او كاري هي غاما او كاري ناقص غاما تي او كاري. عندك غاما تي عندك غاما كنستنتجها من هنا هذه من لي كوردوني كارتيزيان هاد غاما هادي. اوكي وفي التالي كنعوض هذيك غاما اللي لقيت هنا كنعوض هنا تو سامبل. لوغيون كوربير حتى هو نفس القضيه. الا عندك غاما ان دونك عندك اوتوماتيكمون لوغيون كوربير. غاما ان كتساوي في كاري على اكس. خوف واخا تعاود هادشي ميمكنناش نديرو غاما ان هي سور الغيون دو كوربير. مالها؟ نديرش غاما ان هي في كاري سور هي في الغيون كاري دو على اكس. وي غاما ان هي في كاري على اكس. دونك من هنا فاش كنحدد غاما ان من هنا كنحدد اكس من العلاقه الثانيه.
هنا غادي يقول لك كاين ناتور ديال التراجيكتوار. وي ما يمكنناش نحطوا هاد جاما ان ديريكت فين هي مع الثانيه ولا هاد الاولى؟ فيكاريس و ار سي. لا الثانية. ترى ما عندناش ار سي. ما عندناش ار سي. داكور. اوكي منين نجيبوها؟ دونك ما عندناش اخ سي نخدموا العلاقه الاولى. نخدموا بالعلاقه الاولى. وي مسيو لك العلاقه الاولى غتجبد لنا لا نورم ديال غاما ان ماشي فيكتور. ماشي مشكل نضربها في ان، حيت غاما ان هي لا نورم ديال غاما ان فوا ان. وي داكور. اوكي اوكي هنا لا ناتور ديال التراجيكتوار هو لا كيسيون هنايا. دونك لا ناتور ديال التراجيكتوار هنايا ما عرفتش واش يمكن نقول ليكويدال، حيت الا شفت في لو بلان دونك غادي نشوف في البلان. دونك هنا فاش يقول لي لا ناتور ديال هاد غادي نحاول نجبد في البلان اكس اي شنو عندي، في البلان اكس زد شنو عندي، وفي البلان اي زد شنو عندي. دونك غنبدا باكس اي شنو عندي في البلان، شنو هي ليكواسيون ديالها. دونك عندي اكس هي جوج ا اكسبونونسيال الفا تي سينوس الفا تي، عندي y هي جوج ا اكسبونونسيال الفا تي كوسينوس الفا تي. هنايا شويه صعيبه نسيباري لي فاريابل. دونك حيت الا طلعت الاو كاري غتبقى لي واحد ليكسبونونسيال هنايا. دونك هاد ليكواسيون باش سيباري الفاريابل صعيبه فيها. دونك هنا شنو غادي ندير، غادي نحاول نرسم نشوف شنو غادي تعطيني. يعني هاد التير هو بارامتر، دونك غادي نحاول نرسم في البلان اكس وي ومن الرسم غادي تبان ليا اين موفمون. دونك غادي نعطي تي ايكال زيرو. نورمالمون لي زيكواسيون بارامتريك كتقراوهم في الاناليز، مي بويس مازال ما دخلتو لهم يمكن لكم ديروا هاد لا ميثود ديال يعني تحاولوا ترسموا غير الشكل. الا تي ايكال زيرو نبدا بتي ايكال زيرو غتجيني جوج ا اكسبونسيال ديال زيرو هو واحد، سينوس ديال زيرو هو زيرو. سينوس ديال زيرو شحال؟ دونك الا عرفتي دونك اكس تعطيني زيرو و y شنو تعطيني، كوسينوس ديال زيرو هنا هو واحد، دونك تعطيني y هي جوج ا. دونك البوان اللي غادي نبدا بها مثلا هي جوج ا. دونك هذه هي البوان الاول. ما عرفتش راه ديجا رسمت هذه، نشوف شي لا باقي نشوف اللي عندي هنايا. خوف سيل فو بلي y تساوي كيفاش y مالها كي كتساوي جوج ا. لا تي مثلا الفا تي. دونك باش نحيدو هاد لي كونستانت نزيدو غير لي كونستانت يمكن لنا نحيدوهم نتهناو منهم. انا بغيت غير نرسم ما عندي ما ندير بهاد لي كونستانت. هنايا الفا تي دونك اوكي اولا كاين واحد لا ميثود وحده اخرى. غادي نحاول نكتب ليكواسيون بولير ديال هادي، نحاول نخرجها ليكواسيون بولير يعني غو والفي شحال كتساوي. اوكي دونك هنايا الا كانت اكس شنو كنعرف لي ليكواسيون بولير، كنعرف بان اكس هي غو كوسينوس في مثلا، y هي غو سينوس في، وفي نفس الوقت هي جوج ا اكسبونونسيال الفا تي سينوس ديال الفا تي، وهنايا جوج ا اكسبونونسيال الفا تي هنا في سينوس وي كوسينوس ديال الفا تي. باش تكون عندي quelle est l'équation de polaire. ما فهمتش السؤال. شنو هي l'équation de polaire. ايكواسيون بولير هي اللي قرينا في الاول، قلنا اكس هي غو كوس في، y هي غو سينوس في. هاد غو وهاد في كيتسموا لي كوردوني بولير. واش هي l'équation horaire. لا لي كوردوني بولير. فاش درنا الاسقاطات فاش درنا على لي كوردوني سيلندريك قلنا كاينه واحد الحاله خاصه فاش كتكون زيد ايكال زيرو في لي كوردوني سيلندريك، قلنا كتعطيني لي زيكواسيون بولير. بولير يعني اكس كتبقى اكس هي ار كوس تيتا و y هي ار سينوس تيتا. كنا درنا ديمونستراسيون ديالو في البارتي ديال الكود وسمينا فاش كتكون زيد ايكال زيرو قلنا بان هذا التيب ديال لي كوردوني كيتسمى لي كوردوني بولير، حاله خاصه ديال لي كوردوني سيلندريك هي فاش زاد كتكون ايكال زيرو. وي مسيو. اوكي دونك
دونك هنا المشكل دونك هنا الا بغيت نلقى غير لا ريلاسيون ما بين هاد الجوج شنو هي غو غتكون هي داكشي اللي قدام السينوس. وشنو هي في هاد الحاله؟ في هاد الحاله غادي تكون هي الفا تي ناقص بي سور دو، حيت الفا تي ناقص بي سور دو. دونك باش تكون عندك ليغاليتي، باش تكون عندك غو كوسينوس est égal هاد لا كونستانت نسميها سي اكسبونونسيال الفا تي سينوس ديال الفا تي. شنو خص يكون عندك؟ خص هذاك اللي يكون بوحديتو يكون كيساوي داكشي اللي بوحديتو، ولكن هنا السينوس ما يمكنش يكون كيساوي الكوسينوس. دونك باش تكون الكوسينوس ديال يكون كيساوي السينوس ديال الفا تي، شحال خص تكون الفا تي كتساوي، اولا شحال خص تكون هاد هي خص تكون الفا تي ناقص بي سور دو. ياك عندك معادله، عندك الكوسينوس ديال كيساوي السينوس ديال الفا تي. دونك هاد باش تحقق لي هاد المعادله خص هاد خصها تكون تساوي الفا تي ناقص بي سور. علاش درت ناقص بي سور دو؟ حيت الا عوضتي ها انت الا نجي لهنا الا عوضت هنايا بالالفا تي ناقص بي سور دو، واش تعطيني السينوس ديال الفا تي ولا ما تعطينيش؟ ياك موان بي سور دو بعدا هو اللي كيحول لي الكوسينوس ديال السينوس. هادشي ديال الطريغو. شوف غير لي ريلاسيون واش ماشي الفا تساوي بي سور دو موان في. نشوف واش غير لا ريلاسيون ديال موان بي سور دو اللي فيها بلس راه بي سور دو اللي كتحول الكوس السينوس. موان بي سور دو ولكن واش ماشي الفا تي ايتيغالا بي سور دو موان في. بحال حيت الكوسينوس بونس دار الزوجيه، يعني درت الموان ماشي مشكل. الا درت بي سور دو موان الفا تي ولا الفا تي موان بي سور دو ما كاينش شي مشكل. اوكي دونك هنايا كتبان ليا غو فين هي غو، هي هاد السي فوا ليكسبونسيون ديال الفا تي، والفي هي هاد الفا تي ناقص بي سور دو. دونك غادي نحاول نرسم غير جوج ديال لي زيكواسيون. نورمالمون هادي راه شنا بحالها هي هذيك لوغاريتميك. دونك الا كانت عندي دونك هاد ليكواسيون شويه صعيبه نرسموها، واخا نعطي لي بارامتر كتبان لي شويه صعيبه. الفا كتبقى شويه صعيبه. كون كان عطاني هنا اون كونستانت كامله وهنا اون كونستانت كامله تجي شويه ساهله. نزيد هذيك ليكسبونسي ديال الفا تي عقد عليا الامور. دونك هذه هي الحاجه الاولى. دونك هنا الفا تي نعتبرها كتساوي 0. نعتبر دابا الفا تي كتساوي مثلا بي سور 2. كناخذ دي بوين اللي روماركابل. الا كانت الفا تي كتساوي بي سور 2 شنو تجيني هنا السينوس ديال بي سور 2 شنو هو؟ دونك اكس السينوس ديال بي سور 2 هو 1، غتجيني جوج ا اكسبونونسيال ديال بي سور 2، و y تكون كتساوي 0. اوكي دونك غادي نحاول نرسم هاد البوين هادي، هاد جوج ا اكسبونونسيال ما عرفتش شنو غادي تكون بي سور 2. دونك غتكون كبر من الاولى شي حاجه بحال هكا. الا خديت مثلا الفا تي تيكالا بي شنو تجيني اكس السينوس ديال بي كيكون 0. دونك اكس تيكالا 0، والاي شنو غادي يكون؟ الكوسينوس ديال بي هو ناقص 1. دونك y يكون هو ناقص جوج ا اكسبونونسيال بي ناقص 1 قلنا هي ناقص 0. دونك غادي تجيني شي بوين فين تكون اكس ديالها 0 والاي ديالها غادي يكون لتحت. دونك هنا راه كتبان لك الموفمون راه داير شي حاجه بحال هكا. ماشي زيرو حتى ايغالا زيرو. تي تيكالا 0 وي لا الفا وي الفا تي تيكالا 0. الكوسين ديال 0 هو 1. لا هذا واحد تجيني هي جوج ا اكسبونونسيال 0 اللي هي جوج ا. ياك بلاتي هذه اللي اوكي. دونك هنايا كتبان لي بانه راه بحال هذا الموفمون هذا كي داير شنو سميناه؟ سبيرال لوغاريتم. هذا هو سبيرال بلا ما نزيد لوغاريتم موراي سبيرال، حيت ما عرفتش واش لوغاريتميك ولا ماشي لوغاريتميك. دونك هنايا وي هاد ليكسبو ديال بي سور 2 علاش ما نردوهاش واحد؟ ليكسبو ديال ما كايناش هذه، ما كايناش اكسبونسيون ديال بي سور 2 تيكالا 1. نستعملو فورميت ديال الموافر. هذيك فيها اي كاين تما واحد الاي واقيلا. وي نسيتها. كاين اكسبونسيون ديال بي سور 2 جو بونس اي فوا اي.
اوكي دونك هنايا نورمالمون ناتور ديال التراجيكتوار ما عرفتش واش خصك غير تشوف هاد لو تيب ديال لي زيكواسيون تقولها نيشان اولا تحاول كما قلت لكم ترسموا دي بوين بارتيكولير وتحاولوا تلاصقوهم وغادي تبان لك بان سبيرال. بيان سور هاد سبيرال هنا ما ننساش بان عندي واحد ا اكسبونسي الفا تي سويفون زد، يعني راه كدير سبيرال في هاد لو بلان اكس او واي باش تفهموا المومون كيفاش قلنا هنا في البلان اكس او اكس او واي كدير لي بحال هكا، وما ننساش بان راه كتطلع مع الزد، يعني بحال عندك واحد سبيرال شي حاجه بحال هكا وفي نفس الوقت كتطلع مع الزد، حيت الزد راه شي فونكسيون اللي هي كرواسونت، راه لو طون غادي وكيطلع. اوكي دونك هذه اون فيت كتشبه حتى الاليكويدال، غير في الاليكويدال كنا اعتبرنا بان ار الي فيكس، يعني لوغيون ديالها الي فيكس ما كتفاريش، هنا راه بحال اللي كتطلع وفي نفس الوقت كتكبر. الا شفت من الفوق شنو غادي تبان ليا، الا شفت من الفوق غادي تبان ليا في البلان اكس وياك شنو هي ليكواسيون دو موفمون اللي غادي ديمونطرينا دابا. قلنا سبيرال في البلان او اكس او واي سبيرال. اوكي ولا بغيت مثلا في البلان اكس زد بغيت نعرف شنو هي ليكواسيون ديال التراجيكتوار في البلان اكس زد، شنو قلنا هنا عندي جوج ا اكسبونسيال الفا تي سينوس ديال الفا تي، هاد جوج هاد ا اكسبونسيال الفا تي راه هي زد، بحال عندي جوج زد سينوس الفا تي. بيان سور انا عرفتي ميمكنليش دونك الا بغيت نعوض هنا الفا تي، دونك الا بغيت نخرج من هنا الفا تي شنو غادي تجيني زد على ا est égal à exponentielle ديال الفا تي، اذا الفا تي est égal à log ديال زد sur a. دونك لو الفا تي هي اللوغاريتم، دونك كتجيني ليكواسيون شويه معقده، جوج زد سينوس ديال اللوغاريتم ديال زد سور ا، دونك هذه هي ليكواسيون نورمال ديال التراجيكتوار اللي مشيت تطلبها مني، غتكون شي حاجه معقده شويه. Monsieur A انا positif. ما هضر لي الفا سون دي كونستانت، ما قاليش واش بوزيتيف ولا. واذا كيفاش ندخلوا الاعلان حنا ما كاينش داكشي اللي وصل منه بوزيتيف. دونك ما سواء يمكنش نطلع على ندخلوا فالور ابسولي، الاعلان. دونك سواء غادي نطلع على فالور ابسولي ونهني راسي، سواء كما قلت لك هنا بويسك ما طلبهاش مني، دونك نورمالمون خصها تكون بوزيتيف. الا اعتبرنا بان زد يعني الموفمون غادي وكطلع، الا اعتبرت زد بوزيتيف خص ضروري تكون بوزيتيف. هنا نورمالمون بويسك ما طلبهاش دونك عليه ما حدد لياش، قال لي غير ا اي الفا سون دي كونستانت. ولكن وصلت في الجواب دابا واش غنقولوا اليكويدال ولا سبيرال. هنا كما من الافضل نحدد الحالات، غادي نقول في لو بلان او اكس او واي عندي واحد الموفمون كما بينا سبيرال، في لو بلان اكس زد عندي هذا الموفمون هذا اللي عاد شفنا في واحد السينوس، دونك تكون سينوسويدال. اوكي ولا جمعت هاد لي دو موفمون ما عرفتش واش عندي شي سميه بيان بارتيكولير ولا ما عرفتش واش كاين شي سميه بيان بارتيكولير هاد التيب ديال تراجيكتوار، ما عمرني ما طحت فيه. مي نورمالمون انا كنفضل نديرو بحال الاليكويدال شنو قلنا حسبنا في لو بلان اكس او واي شنو عندي ليكواسيون دو موفمون، في لو بلان اكس زد شنو عندي ليكواسيون دو موفمون، y زد حطيتهم لهم ثلاثه بهم. اوكي سي بون دوزو التمرين الاخر. دابا نقول سبيرال. قلنا غادي نديرو الحالات، غادي نقول في لو بلان او اكس او واي عندي ان موفمون سبيرال، في لو بلان اكس زد عندي هذا الموفمون اللي شفنا فيه هذيك زد كوسينوس ولا زد سينوس، ونخرج من باب واسع. لما ندير فاش هضرنا على السبيرال هضرنا عليها في لو بلان، هضرنا في لو بلان قلنا موفمون هي شي حاجه دايره بحال هكا في لو بلان اكس واي، ما كاينش الزد، هنا عندي الزد اللي ديفيرونت زيرو. اوكي دونك بحال عندك واحد السبيرال وفي نفس الوقت كطلع، اولا كنوصفها له كنقول له عندي اون سبيرال وفي نفس الوقت كطلع مع لاكس زد. Avec un rayon qui varie. وي لوغيون حتى الزد كيفاري. قلنا لوغيون هو هذا هو هذاك غو اللي هو في هذه الحاله ديالي هو جوج ا اكسبونسي الفا تي كيفاري اكسبونسيالمون وفي نفس الوقت il varie suivant z. اوكي مسيو دابا إذا كانوا عندنا شي ايكواسيون هكا معقدين شويه
شنو هما لي Ouais. ديمارش اللي نديرو باش نعرفوا بعدا واش سفير ولا ساكل، باش نحيدو هادو الولون اولا مثلا بارابول ولا طوط وندوزو هادو اللي صعب شويه. فاش كتكون باينه يعني كراسك كنسيباري المشكل وي ليكواسيون ديال الطاج فيه مشكل. هنا كتبان لي بان ليكواسيون ديال الطاج امبوسيبل تسيباري لي فاريابل، امبوسيبل تسيباري لو طون من هنا. اما فاش كتكون شي ايكواسيون كما شفنا في الاخر دغيا كتبان لي كانت سيت كتبان لي كوس كاري زائد سميت او كاري كتساوي ار كاري، فهمتي؟ الا كانت حيت كاينين دي زيكواسيون كنبقاو نزيدو ونقصو عاد كنجبرو ديك الغولاسيون. وي يعني ما كتكونش ديما ايفيدونت. وي خصك تزيد وتنقص. هنايا كتبان لي عندي ليكسبون هنا امبوسيبل تسيباري هنا الفاريابل، هنا امبوسيبل حيت عندك ليكسبونونسيال مع السينوس، ماشي عندك ليكسبونونسيال بوحديها والسينوس بوحديها. اوكي وي دونك هذا بحالو، هذا نفس تقريبا نفس الفلسفه. فعاد ما يعطيني اكسبونسي عطاني ا تيتا دو تي كوسينوس ديال تيتا دو تي. اوكي دونك هنا ما فيش هذا فيه غير كيفاش كيحسبوا او ار او تيتا، الشيء اللي درنا الديريفي ديال او ار الديريفي ديال او تيتا. دونك هذا ما فيش حاجه سبيسيال. نحسب الفيتاس. وي بروف كاين واحد موفمون سميتو سبيرال كونيك. جو بونس يكون هو هذا. الا كان سبيرال كونيك يكون هو هذا. يعني بحال الا عندي واحد لاكون دونك باش دونك الا كان سبيرال كونيك يقصدوا به هو هذا. دونك هو هذا الموفمون اللي عندنا حنا بحال اللي عندك واحد سبيرال في وسط واحد لاكون هنا واحد دونك نشوف واش نلقى لي شي حاجه حيت عمري ما غسل لي تيب ديال تراجيكتوار سبيرال كونيك. وي هو هذا هو السميه. اوكي دونك هو هذا الموفمون اللي شفنا عاد دابا. اوكي يعني الا شفت من الفوق غادي تبان لي سبيرال، يعني الا درت البروجيكسيون على البلان او اكس او واي راه سبيرال، وفي نفس الوقت كطلع مع الزد دونك غادي تكون سبيرال كونيك. دونك هذه هي لا بروجيكسيون، هادشي اللي حنا بينا. حنا رسمنا غير البلان او اكس او واي، عطاتني شي حاجه بحال هكا. اوكي وفي نفس الوقت كما قلت لكم كتطلع مع الزد يعني غتكون شي حاجه بحال هكا بوفري. دونك هذا لا ناتور دو موفمون تكون هي سبيرال كونيك. دونك هنايا لا ناتور ديال التراجيكتوار اون سبيرال. دونك ماشي غير نجي نقول له سبيرال كونيك. شنو خصني نديمونطري؟ غنشد في لو بلان او اكس او واي، نحاول نبين غير لو بلان او اكس او واي راه سي اون سبيرال. وبما ان هاد السبيرال كما قلت لكم زد كي فاريي، يعني هاد السبيرال غادي تكون في بون 3 ديمونسيون. نقول نستنتج نيشان نقول له سي اون سبيرال كونيك. اوكي دونك علاش اكس زد كتفاريي حتى هي. اوكي سي بون. استاذ واش التمرين قبل واش يكون كاردويد؟ كاردويد التمرين اللي قبل اللي قبل هذا لا اللي قبل منه لا وي هذا كاردويد. وي سيكلويد. هذا سيكلويد كاردويد هو هذاك اللي داير بحال هكا. كاردويد قلنا شي حاجه دايره بحال هكا بحال القلب كيجي، على سمينا كاردويد. مشو وي هذا هو الكاردويد. مشو البروف كان عطانا رسمو لالور ديال لو موفمون سبيرالوغاريتميك و درت غير الطابلو زعما غير التعويض، ولكن ما عرفتش نطبقها في الرسم. كما قلت لكم فاش كيعطيك يقول لك رسم لي اون ايكواسيون بارامتريك كناخذ غير تي كنبقى نفاريا وكنختار دي بوين من هذوك دي بوين. مثلا فاش ندير الكاردويد غادي نختار مثلا واحد البوين هذه، واحد البوين هنايا مثلا بي سور 4 ولا بي سور 2، واحد البوين هنايا بي سور 2. هنا غادي يبان لي الشكل بان راه شي حاجه كتشبه الكاردويد وغادي نكمل بيدي. نتوما لحد الان مازال ما قريتوش ديك الايكواسيون بارامتريك دونك ما غاديش تعرف. واخا نشرح لك هنايا نبقاو هنا حتى لغدا ما غاديش تفهموها حيت راه شابيتر كبير في الاناليز ماشي ساهل. اوكي دونك نتوما الحاجه الوحيده اللي كنتكم ديروا
غتفاري غير لو طون تعطيه دي بوين اللي هما بيان بارتيكولي اللي كنعرفوهم ونحاول نخرج من هاد لو بوين ابارتي من هاد لي بوين يمكن نستنتج لو تيب ديال تراجيكتوار. Monsieur, ou l'équation ديال كاردويد un rappel. ليكواسيون ما بقيتش عاقل عليها فيها واحد غو عندك واحد ا زائد كوسينوس تيتا دونك هادشي ما عندكم لاش تحفظوه عندك غو و تيتا بيناتهم العلاقه واحد الفا هنايا ا 1 بلس كوس تيتا والسبيرال حتى هي فيها بزاف ديال لي زيكواسيون ماشي ايكواسيون وحده على حساب حيت حنا شنو شفنا السبيرال لوغاريتميك قلنا هي غو كتساوي جو بونس اكسبونسيال الفا تيتا كاينه سبيرال وحده اخرى اللي هي سبيرال لينيير هي غو كتكون كتساوي ا تيتا. اوكي دونك نتوما ما تحفظوش نتوما حاولوا تستنتجوها غير من لا كود ما عندك ما الا جيتي تحفظ لي زيكواسيون كاملين بقيتي تما ما تعقل حتى شي حاجه. اوكي ندخل دابا للشونجمون دو روبير. دونك هنا واحد عطاني واحد لابار. اوكي دونك واحد لابار الطول ديالها ام وهنايا بي. دونك هنا خصني نفهم ضروري نفهم البروبليم باش نعرف نجاوب. هنا عطاني واحد بيتا واحد لونغل بيتا. دونك تكون شونجمون دو روبير اول حاجه خصني نحدد شنو هو لو روبير ابسولو شنو هو لو روبير ريلاتيف. شنو هو لو روبير ابسولو ديالي هنايا هو هاد او اكس او ايغال. دونك او اكس او ايغال او زد بيان سور كنحط لا باز ديالو اللي هي اي جي كا. شنو غايقول لي هنايا ان ريفيرونسيال هما ما سماش اي جي كا سما او اكس او اكس. دونك او اكس او ايغال هادي اول حاجه كنحط فاش يعطيني البروبليم ديال شونجمون دو ريفيرونسيال كنحط هادشي قدامي. شنو هو لو روبير ريلاتيف هنايا هو point avec une vitesse le repère هو R1 سما R1 l'origine ديالو هو O1 OX1 OY1 OZ1 d'accord. قال لي هنا déterminer le vecteur vitesse relative du point M dans la base EX1 Y1 OZ1 puis dans la base EX Y OZ يعني خصني نحدد لا فيتاس relative. دونك هنا باش نفهموا البروبليم قال لي عندي واحد لابار الاولى هنا عندي ربحنا عندي جوج ديال الحديدات. الحديده الاولى هي هذه وفي وسط هذه الحديده لاصقه واحد الحديده وحده اخرى هي هذه اللي هنايا. اوكي دونك غندير لكم بلون واحد اخر. دونك هذه هي لابار الثانيه. دونك هاد لابار الثانيه كدور بيتا واحد بيتا هنايا وهاد لابار الاولى كدور بالفا ها هي هنايا. اوكي واحد البوان ام كاينه في لابار الثانيه حتى هي كتحرك. داكوغ خلاص هنا عطاني لي لونغور اكسيتيرا اكسيتيرا. ها هو لاكس الاول او اكس 1 لاكس او واي 1 دونك مزيان. اذا بغيت نحسب لا فيتاس ريلاتيف دونك لا فيتاس ريلاتيف اول حاجه كنحط قدامي لي ديفينيسيون. شنو هي لا ديفينيسيون ديال لا فيتاس ريلاتيف؟ شكون يمكن يفكرني لا فيتاس ريلاتيف شنو هي لا ديفينيسيون ديالها؟ C'est la vitesse de M par rapport à R1, c'est-à-dire par rapport au repère mobile. عطينا لا ديفينيسيون هي الديريفي ديال اش؟ ديال او ام sur des O1M très bien. donc ما ننساش O1M in un repère mobile R1 c'est-à-dire R1 repère relatif. دابا غادي نحسب شنو هي O1M ديالي غنجي لهنا غادي نكتب O1M ديالي. دونك O1M بحال اللي غادي تشدو غير هاد لابارتي غادي نزوم عليها ونرسمها غير بوحديتها. دونك نحاول نرسمها بوحديتها باش يبان لكم فيها. غنرسم اكس ان نحطها هكا عندي نكتبها هكا ما كاين حتى شي مشكل. y 1 هي هذه قلنا لا تيج عندي هي هذه نورمالمون انتيج هنايا وهنايا ماشي مشكل. اوكي دونك عندي هنايا x1 هنايا y1 هنا قلنا عندي واحد البوان ام. هنا عندي شنو هي لونغ اللي عندي ما بين x1 وما بين هاد لا تيج هي البيتا. اوكي وهنا عندي O1 وشنو هي O1M دونك هي شنو غادي تكون؟ شكون اللي عطاني اسقاط؟ خلاص لا تيج ما ننساش عندي واحد لا لونغور ديال لا تيج تي ام نورمالمون غادي نحتاج لا مواتي ديالها. هذه هي لا لونغور ديال لا تيج ما عرفتش اسموها ال. كونسيديرون اون بار O1 O1 دونك الاولى سميتها ال والثانيه لا تيج الثانيه
2 دي. اوكي دونك انا شنو غادي نحتاج غير الطريف ديالها غير من هنا لهنا يعني دي. وهنا عاد نقول الكوسينوس ديال بيتا سيغون اي بلس سينوس ديال بيتا من اي او اكس 1 او اكس 1 زائد سينوس ديال بيتا او اي 1. اوكي سي بون هنا. دونك انا لقيت او ان. دابا غادي نديريها بارابور لار 1. هادو اكس 1 و اي 1 واش كينتميو لار 1 ولا ما كينتميوش لار 1؟ وي وي اذا ما غاديش. دونك هنايا دونك هذا هو الانتيري. الا خرجتي او ام في لا باز ديال الغولاتيف ما كتعذبش بزاف. دونك غادي ندير غير الديريفي ديال الكوسينوس ديال بيتا والسين ديال بيتا. دونك غادي تجيني دي هنا واحد بيتا بوان غادي تخرج ليا. هنا تجيني ناقص سينوس بيتا او اكس 1 زائد كوسينوس بيتا او اي. اوكي دونك هذه هي لا فيتاس غولاتيف. هنا من بعد قال لي حولها ليا في لا باز او اكس او اي او زد. دونك شنو خصني ندير؟ خصني نرجع دابا نرسم غير لو روبير ابسولو لو روبير ريلاتيف. دونك شنو لو روبير ابسولو؟ دونك هاي اصلا كتبان لي هنا مكتوبه على هذا الشكل الا ما تكونش عاد نقولها. دونك هذه راه هي او اكس 1 وهذه هي او اي 1. اوكي دونك ها هي او اكس ها هي او اكس او اي. هذه غادي تكون هي او اكس 1 هذه غادي تكون هي او اي 1. اوكي ها هي او اكس 1 هذه قلنا هي او اكس اللي غاديه مع لاكس اكس او اي اللي غاديه مع هذا لاكس هذا. فين هي؟ قلنا او اكس 1 هي هذه. شنو هي لونغل اونتر او اكس 1 و او اكس؟ الفا. الفا ماشي بيتا. هاد لاكس اكس راه كيدير لي الفا مع لاكس زعما لاكس اكس 1 كيدير لي الفا مع لاكس اكس. دونك هنا عندي الفا وهاد الفا تكون هي اللي عندي هنا. دونك هنا شنو خصني ندير؟ خصني ندير الاسقاطات. شنو هي اكس 1 هي كوسينوس الفا او اكس بلس سينوس الفا او اي. هادشي كتعرفوا ديروه. كوسينوس قلنا موان سينوس الفا او اكس بلس كوسينوس الفا او اي. وغادي تشد لي هاد او اكس تعوضها هنايا وتشد لي هاد او اي وتعوضها هنا. واش غادي تلقى؟ غادي تلقى لا فيتاس غولاتيف في لا باز ديال لو روبير ابسولو. اوكي سي بون شباب. وي مشو واش كلشي مزيان؟ كلشي غادي معايا مزيان؟ حيت حنا البروبليم فوت اللي درت ديك المره درت انا بروبليم شويه معقد. درنا شونجمون دو ريفيرونسي درنا بروبليم معقد. كاينين نبداو كاع لي بروبليم اللي سام كتكون عندي غير غوطاسيون وحده وعاد ندوز لي بروبليم شويه معقد ماشي مشكل. واش فهمتوا هنا شنو درت هنايا في هاد الفيتاس غولاتيف كيفاش كنحول من الباز للباز اكسيتيرا. اوكي قال لي هنا ديتيرميني لاكسيليراسيون غولاتيف. دونك شنو هي لاكسيليراسيون غولاتيف؟ عطيني ديفينيسيون عاد كندوز هنايا. ما غاديش نخدم شوف غير باش نكون متفاهمين. بالنسبه لاكسيليراسيون غولاتيف ما غاديش نخدم بهاد لاباز اللي معقده اللي فيها او اكس و اي. غنخدم بلاباز اللي فيها او اكس 1 و اي 1 حيت لاكسيليراسيون غولاتيف شنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج الديريفي في لو روبير ار 1. دونك فاش نكتب لا غولاسيون غادي تبان لكم. شنو هي لاكسيليراسيون غولاتيف؟ هي الديريفي ديال في ار بارابور ا دي تي في ار 1. شنو هي ار 1؟ هي او اكس 1 او اي 1 او زد 1. اوكي دونك انا في في ار شكون اللي حسن؟ واش نخدم في في ار في لاباز في هاد لاباز هذه اللي عندي هنايا علاش الديريفي ديالها ما تكون كتساوي نول، ولا نخدم في في ار في هاد لاباز اللي فيها او اكس و اي الديريفي ديالها ماشي نول؟ شكون اللي حسن؟ شكون غادي نعقد فيها البروبليم؟ الموبيل. دونك لاباز موبيل هي اللي سهله نخدم بها. علاش؟ حيت الديريفي ديال او اكس 1 والديريفي ديال او اي 1 ايكال زيرو في لاباز موبيل وانا باغي الديريفي في ار 1. اوكي دونك غادي نحيد هذا الشيء ونخدم بلاباز موبيل. دونك غندير الديريفي ديال هذاك الشيء اللي فوق. دونك شنو هي غاما ار؟ هي بيتا بوان دي. الديريفي ديال ناقص سينوس دونك كتبان لي واحد بيتا هي ناقص كوسينوس بيتا او اكس 1. الديريفي ديال الكوسينوس هي ناقص سينوس بيتا او اي 1. خلاص الديريفي ديال او اكس 1 والديريفي ديال او اي 1 قلنا ايكال زيرو. بوركوا؟ باسكو او اكس 1 il appartient à la base او اي 1 il appartient à la base ديال ار 1. دونك الديريفي ديالهم هي نول. اوكي دونك هذيك المهم اللي نخرجها تجيني موان بيتا او كاري دي
cosinus bêta EX1 plus sinus bêta EY. هنا عاوتاني الا بغيت نحول لاباز الثانيه لاباز او اكس او واي او زد غادي نعوض او اكس 1 بقيمتها و واي بقيمتها وغادي نحطها تما. قال لي هنا ديتيرميني لو فيكتور فيتاس اي اكسيليراسيون دونترينمون و لاكسيليراسيون ديال كوريوليس. اوكي دونك قيدوا معايا هاد لي فالور اللي لقينا هنا بالنسبه لغاما ار و في ار حتى رجع نحتاج في ار من بعد. دونك دابا بغيت لا فيتاس دونترينمون. شنو هي التعريف ديال لا فيتاس دونترينمون؟ ديما كنبدا لا ديفينيسيون بعدا هي الاول. هي لا فيتاس ديال او ان بارابور ا ار بلس هي لا فيتاس ابسولو ديال او 1 بلس الفيكتور روتاسيونيل فيكتوريال او ان ام او 1. دونك غادي نبدا نحسب هذا الترم هو الاول لا بلس فيتاس اوميغا ابسولو ديال ار ار شنو قلتي؟ اوكي دونك لا فيتاس ابسولو ديال او 1 شنو هي الديفينيسيون ديال لا فيتاس ابسولو؟ قلت لك سير الديريفي ديال ديال اش ديريفي؟ الديريفي ديال او 1 بلس اوميغا ار 1 فيكتوريال او ان ام. وي دونك هادشي اللي بغيت. دونك لا فيتاس ابسولو ديال او 1 شنو هي؟ التعريف ديالها هي الديريفي. دونك غير باش تفهموا لي ديفينيسيون، الا فهمتوا الديفينيسيون حتى باغي يكون ساهل. شنو هي لا فيتاس ابسولو بعدا؟ دير واحد البوان تي هي الديريفي من لوريجين ديال لو روبير. دونك هاد لوريجين خصني نحدي معاه لوريجين ديال لو روبير ابسولو اللي هو او حتى لهذيك او 1 فين ار 1 في ار شنو سمينا هنا؟ هو اسمه ار. اوكي في ار. دابا خصني نعرف شنو هي او 1. شنو هي او 1؟ هي هاد لا ديستونس هادي. هنا عندي ال هاد لابار طول ديالها هو ال. دونك شنو غادي تجيني؟ شنو هي او 1؟ يلا هي كوسينوس الفا سيفون او اكس زائد سينوس الفا سيفون او واي وما ننساش اللي قد تخرج لي على برا لا ديستونس ال ماشي دي. هذيك ال كونستانت تخرج لي على برا. اوكي اذا شنو غادي تجيني ال الديريفي ديال الكوسينوس هي الفا بوان ناقص سينوس الفا او اكس زائد كوسينوس الفا او واي. دونك ها هي لا فيتاس ابسولو ديال او 1. لقينا باز خدام هنا في لا باز او اكس او واي. اوكي شنو غادي ندوز دابا؟ نقدروا نديروا او 1 ام كتساوي ال فوا او اكس 1 نديروا الديريفي دو اكس 1 سو دي بارابور ا وي واخا في الار. وي عندك هاد او 1 عندها جوج ديال لي زيكسبريسيون. انا علاش درتها هنا حيت غندير الديريفي بارابور ار. دونك من الافضل يكون هاد لاباز هي ار لا باز ديال ار باش تكون الديريفي ديالها انتيغرال. دونك او 1 شنو هي لا ديفينيسيون جينيرال ديال واحد الفيكتور؟ هي قلنا لا ديستونس او 1 في الفيكتور يونيتير اللي غادي معاه. شنو الفيكتور يونيتير اللي غادي معاه في هذه الحاله هذه؟ هي او اكس 1 ياك. هي او اكس 1 هنايا راه غادي مع اكس 1. وشنو هي او 1؟ هي ال فوا او اكس 1. دونك هنا فاش نبغي ندير الديريفي ديال او 1 بارابور ا دي تي شنو تجيني ال في الديريفي ديال او اكس 1 بارابور ا دي تي في لو روبير ابسولو اللي هو ار ا ولا ار. نخلي ار ا. دونك ديك الساعه خصني نحسب الديريفي ديال او اكس 1. هنا الديريفي ديال اكس 1 شويه سهله حيت تكون هي الفا بوان فيكتوريال او اكس 1 سواء غادي ندير اوميغا فيكتوريال او اكس 1 اولا كما قلت لكم الا عقلتوا في لي كوردونيت سيلندريك عندي واحد الفيكتور ياك هي هذه. شنو هي الديريفي ديالها؟ شنو كتكون الديريفي ديالها؟ قلت لكم هي الفيكتور اللي عموديه عليها الفا بوان في او ياك. وما ننساش واحد الفا بوان. دونك هي الفا بوان فوا او واي 1 سواء نكتبها بحال هكا ونحطها لونيجان اولا كما قلت لكم نخرجها بلي كوردوني يعني في لاباز ديال الروبير ابسولو ونحسب نخليها هكا اللي بغيتو على حسب شنو طلب مني هو في التمارين. دونك هنا بويسك ما حددلياش لاباز ما قاليش فين باز. دونك الا خدمتيها بهذه ولا خدمتيها بهذه ما كاين حتى شي مشكل. غير ليكسبريسيون اللي ساهله كتبان لي هي الا خدمت في لاباز غولاتيف عندي غير الفا بوان ال او واي 1. هنا عندي جوج ديال لي تيرم وعندي لي ديريفي اكسيتيرا هنا. اوكي
دونك دابا حسبت غير البروميير تيرم، غير لو تيرم هذا، دابا خصني نحسب غاما او ان. شنو هي بعدا غاما؟ شنو هي غاما؟ اوميغا زعما. الفا بوان كا. اوكي دونك اوميغا هنا كنقلب على اوميغا ديال لو روبير ريلاتيف اللي هو ار بارابور او روبير ابسولو. دونك خصني نقلب على لو روبير ريلاتيف باش كيدور على لو روبير ابسولو. دونك هنا لي زاكس اللي عندي ها هو اكس 1 و اي 1 راه كيدوروا على لو روبير ابسولو باش شنو هي لونغل باش كيدوروا؟ الفا. واش بيتا ولا الفا؟ الفا. الفا. وخصني ندير لها الديريفي. وشنو هو لاكس اللي كيدور عليه؟ هنا راه كيدور على واحد لاكس. شنو هو لاكس اللي كيدور عليه؟ شنو هو لاكس اللي خارج عندي؟ محور الدوران هو الزد. دونك غادي ندير هنايا الفا بوان زد. وي دونك غادي ندير الفيكتور يونيتير ديال زد اللي هي داكور. هذيك الساعه تبان لي سهله. اوميغا فيكتوريال او ان ام هي الفا بوان كا. وشنو هي او ان ام؟ كنا قلنا او ان ام كنا خرجنا قبيله قلنا هي دي فوا كوسينوس بيتا. اوكي دونك تبقى دي كوسينوس بيتا. دي ولا دي على جوج. اوكي دونك الا كنستودي هذه دونك دي كوسينوس بيتا سويفون ياش او اكس 1 بلس دي سينوس بيتا او y 1. دابا خصني نحسب هذا البرودوي فيكتوريال. اول حاجه البرودوي فيكتوريال لي فونكسيون سكالار كنحطهم بوحديتهم. هاد دي كوس بيتا مع هاد الفا بوان نحطها بوحديتها. شنو تبقى لي؟ تبقى لي كا فيكتوريال او اكس 1. ها هي نفس القضيه بالنسبه للاخرى. الفا بوان دي سينوس بيتا هي بوحديتها. شنو تبقى لي؟ تبقى لي كا فيكتوريال او y 1. داكور. خلاص كما كنعرفوا بان هاد او زد 1 نورمالمون هاد كا هما سموها او زد 1. دونك شنو هي او زد 1 سكالار او اكس 1؟ كنعرف بان او اكس 1 او y 1 او زد 1 راه سيت اون باز اللي هي ديريكت. دونك او اكس 1 هادي سكالار فيكتوريال هادي شنو تعطيني؟ تعطيني او y 1. دونك انا عرفت الاولى. دونك هادي هي الفا بوان دي كوسينوس بيتا او y 1. وشنو هي كا فيكتوريال او لا او زد فيكتوريال او y 1 اللي مشيت بهذا السونس هذا زيد واحد الموا ما تساويش هذيك الموا هنايا موا او اكس 1. دونك انا لقيت اوميغا او ام. دونك غادي نزيدها على الفيكتور الاخرى. دونك هنايا كنلاحظ بان هاد اوميغا فيكتوريال او ام عطاتني نيشان في لاباز او اكس 1 و y 1. دونك من الافضل نخرج هاد او 1 هاد لا فيتاس اللي خرجت انا نخرجها في نفس لاباز. يعني نكتب او ان ام. دونك شنو غادي ندير؟ غندير تو سامبلومون هذيك او 1 شنو قلنا ديري ولا لا فيتاس ابسولي ديال او 1 شنو قلنا؟ لا فيتاس ابسولي ديال او 1 قلنا هي ال بيتا بوان او لا تيتا الفا بوان فوا او y 1. دونك انا كتبتها في نفس لاباز باش خص ضروري يكونوا بجوج بهم في نفس لاباز. يا اما تحول هذه او اكس او y او z اولا تحول هذه الاو اكس 1 و y 1. باش دير لهم بلاصه خصهم يكونوا في نفس لاباز. ما يمكنش دير وحده في لاباز والاخرى في لاباز وتحطها في الريزلتا فينال. ضروري في الريزلتا فينال لي فيكتور كامل يكونوا اكسبريمي في نفس لاباز تو سامبلوم. اوكي دونك انا لقيت الا درت هذه زائد هذه تعطيني الفيتاس دونطرينمون. اوكي واش مفهوم حتى دابا؟ مسيو الفيكتور روتاسيون كنحطوه ولا كنديمونطريو عليه في الريداكسيون؟ ما عندكش كدير ديمونطري عليه كتعطيو نيشان كتقول غير خصك تعرف غير لونغل ديال الروتاسيون ولاكس ديال لو روتاسيون كتحطها له نيشان. ما عندكش ديمونطراسيون. اوكي حتى دابا هو هذاك. غادي ندير واحد البوز ديال 20 مينوت عاد نكملوا. دونك غنوقف لونجسترومون ابري 20 مينوت فكروني نعاود نطلق لونجسترومون. داكوغ اوكي دونك نحاولوا نصاوبوا كلش. شنو قلنا؟ ديتيرميني الفيكتور فيتاس ريلاتيف بشويه قلنا هي الديريفي ديال او ان ام
par rapport à dt في le repère relatif. OAM قلنا هي cosinus bêta plus sinus bêta فواحد d, donc هي d bêta point cosinus تولي moins sinus bêta suivant ex1 plus cosinus bêta suivant ey1. OK, donc هادشي اللي لقينا قبيلات. دونك درت شي فالطه نقولها عليه. L'accélération relative قلنا هي la dérivée ديال la vitesse relative tout simplement في le repère R1 net. Donc il y a d bêta point au carré dérivée de sinus ولا ناقص sinus هي ناقص cosinus, donc غنزيد واحد moins cosinus bêta de x1 plus sinus bêta de y1. ديك الموا عملت بها هنايا. شكون اللي باقي كاتب لا فيتاس دونطرينمون شحال لقيناها؟ شي واحد كيكتب معايا ولا والو؟ لا فيتاس دونطرينمون هي الفيتاس ابسولو ديال O1 قلنا هي ديريف. واه شنو هي؟ هي تيتا بوان بلس تيتا بوان دي كوس بيتا لو تو فاكتور سي الفا بوان الفا بوان plus alpha point d, grand D cos bêta, le tout facteur de E, Y1. Alpha point ياك فواياش. Oui. دونك نحسبوها باش ما الصوت كيتقطع. دونك قلنا هي لا فيتاس ابسولو ديال O1 plus اوميغا فيكتوريال O1M. لا فيتاس ابسولو ديال O1 قلنا هي الديريفي ديال O1 قلنا هي L O1 قلنا هي L alpha point fois E Y1. OK. و gamma قلنا هي alpha point K ولا EZ1 alpha EZ1 vectoriel OAM. OAM شنو قلنا هي cosinus bêta واحد D cosinus bêta EX1 plus D sinus bêta EY1. OK, donc j'ai L alpha point EY1 plus alpha point fois D fois cosinus bêta ou EZ1 fois EX1 قلنا هي EY1 زائد نزيد واحد moins je pense alpha point fois D fois sinus bêta fois EX1. ياك هادشي اللي لقينا؟ لا جاوبت دابا هادشي اللي لقينا؟ Oui, monsieur. D'accord. OK, donc نخليها en fonction هنا عندي واحد EY1 هنا عندي EY1 donc نمكن لي نعمل بها. Donc alpha point عامل L plus D cosinus bêta هادشي كامل EY1 ناقص alpha point D sinus bêta suivant EX1. Donc هذه هي la vitesse d'entraînement. شنو بغاو دابا gamma Coriolis. Le vecteur vitesse, OK. Donc l'accélération d'entraînement. شنو هي l'accélération d'entraînement؟ هي الديريفي ديال la vitesse d'entraînement ou non؟ لا. قلنا ما خصنيش نكتب الديريفي، ما يكونش عندي اوتوماتيزم نكتب هي الديريفي ديالها. نورمالمون كاع او خصني نعقل على العلاقه العامه اللي هي لاكسيليراسيون ديال O1 زائد gamma point O1M زائد gamma vectoriel O1M. اوكي هنا ما عرفتش واش قال لي الفا بوين واش الفا بوين كونستانت ولا لا. يعطيني بيتا بوين والفا بوين سون دي كونستانت. اوكي يعني فاش هاد غاما بوين شنو غادي تكون كتساوي؟ قلنا غاما بوين تكون هي الفا دو بوين فوا او زد 1 est égal à 0. علاش؟ حيت الفا بوين اللي كونستانت. دونك هاد لو تيرم مشى غتبقى ليا غاما فيكتوريال او ام ديجا حسبتها. غاما فيكتوريال او ام ديجا حسبتها هي هاد لو تيرم هذا اللي عندي هنايا هذا. اوكي وهاد لو تيرم غادي ندير له فيكتوريال غاما عاوتاني دونك غنحسبو بشويه نحسبو بوحديتو باش ما غلطش. دونك قلنا غاما فيكتوريال
alpha point D cosinus bêta EY1 ناقص alpha point D sinus bêta EX1 OK alpha point gamma شنو قلنا الأوميغا هذه هي alpha point K أو لا alpha point EZ1 d'accord donc تجيني alpha point au carré D cosinus bêta وتجيني EZ1 فيكتوريال EY1 شحال كتساوي دونك دابا خصكم تعرفوا نيشان تجيني هي ناقص EX1 ناقص هنايا عاوتاني alpha point au carré D sinus bêta EZ1 فيكتوريال EX1 هي EY1 دونك يمكن لي نعمل بهذيك دي الفا بوان او كاري شنو غادي تجيني هنايا واحد الموا غتجيني كوسينوس بيتا او اكس 1 بلس سينوس بيتا اوكي هادي مفهومه هاد لو تيرم اللي حسبت هنايا راه هو اوميغا فيكتوريال او ان مفهوم هاد لابارتي أستاذ نقدروا كاع ما نعاودوا الحساب ونشدو ديك أوميغا فيكتوريال أو أم ديجا محسوبة عندنا وهادشي اللي استعملت انا اوميغا فيكتوريال او ان هي هادي هي اللي جبناها من هنا جبناها من الفيتاس وي هي اللي خرجت هنا هي يعني بغينا نعاودوا نديروها لا بلا انا ما عاودتش حتى هنايا راه حطيتها هنا راه عندك دوبل برودوي فيكتور عندي اوميغا فيكتوريال او ان هذه ديجا حسبتها هي هذه اللي هنا تحت وهادشي اللي تحت خصني ندير عاوتاني فيكتوريال اوميغا اوكي وي مسيو بالنسبه لي زوت وي اوكي دونك باقي لي دابا غير لاكسيليراسيون ديال او 1 ديجا عندي لا فيتاس ديال او 1 دونك لاكسيليراسيون ديال او 1 هي الديريفي ديال لا فيتاس لا الديريفي ديال لا فيتاس ديال او 1 في لو روبير بيان سور ابسولو شنو كنا لقينا قلنا لا فيتاس ديال او 1 ولا لا فيتاس ابسولو ديال او 1 لقينا قلنا هي ال الفا بوان او اي دابا غادي ندير الديريفي ديال ال الفا بوان تجيني هي ال الفا بوان او كاري واحد الناقص هنايا او اكس 1 مفهوم هادي ولا لا شنو عندي باقي وي ها هي لا فيتاس ديال هادي بغيت الديريفي ديالها خلاص الفا بوان كتكون كونستونت دونك تجيني هي الديريفي ديال او اي 1 وشنو هي الديريفي ديال او اي 1 ها هي او اي 1 شنو قلت لكم الا بغيت الديريفي ديالها كنضرب بي سور 2 شنو الفيكتور اللي غادي نلقى او اكس 1 ولا ناقص او اكس 1 غادي نلقى واحد الفيكتور موان او اكس كان هادي راه موان او اكس 1 وخصني نضربها فاش الفا بوان اوكي دونك تجيني ناقص ال الفا بوان او كاري دونك غادي نعوض هنايا دونك تجيني ناقص ال الفا بوان او كاري او اكس 1 زائد قلنا ولا ناقص دي الفا بوان او كاري كوسينوس بيتا او اكس 1 بلس سينوس بيتا او y. دونك هذه غاما اونترينمون يمكن لي بيان سور نكتب هاد ناقص ال الفا بوان او كاري اولا حيت هذيك الفا بوان دونك ناقص ال بلس دي الفا بوان او كاري كوسينوس بيتا سيفون او اكس 1 وهنا شنو تجيني ناقص دي الفا بوان او كاري سينوس بيتا او y 1 اوكي سي بون هنايا غير عملت حيت خصني نخرج او اكس 1 بوحديتها دونك غنعمل بها وحطيت او y خليتها بوحديتها ناقص دي الفا او كاري سينوس بيتا هي هذه دونك هذه هي غاما ديال لونترينمون باقي لي دابا غاما كوريولوس شنو هي غاما كوريولوس دو اوميغا فيكتوريال فيتاس ريلاتيف وي دونك هي جوج اوميغا خصني نحفظ العلاقات في ار هي جوج الفا بوان او زد 1 و في ار هي اللي حسبت قبيلات فين هي هذه هي دي بيتا بوان ناقص سينوس بيتا او اكس 1 زائد كوسينوس بيتا
EY1. Donc, on a les fonctions juge alpha point, d bêta point, واحد ناقص sinus bêta. تجيني EZ1 vectoriel EX1 هي EY1. هي زائد عاوتاني عندي زائد جوج الفا بوان دي بيتا بوان كوسينوس بيتا وغادي تجينا عاوتاني او زد 1 فيكتوريال او يكغيك 1 هي ناقص او اكس 1 ناقص او اكس. دونك ها هي غاما كوريوليس. داكور؟ واش كلشي مفهوم لحد الان؟ قبل ما ندوز شي حاجه واحده اخرى. و سي بون؟ وي بالنسبه للاخرين؟ وي مسيو. اوكي، اللي ما عندوش الميكرو خدام يكتبها في الشاطئ باش نعرفوا فين حنايا وصل. دونك ابخي كيبقى غير نستنتج لاكسيلاسيون ابسولي. قلنا لاكسيلاسيون ابسولي هي لا سوم ديال كوريوليس زائد اونتايلمون زائد يعني كيبقى غير ديدكسيون صافي. اوكي، دونك غادي نحاولوا نطيحوا في نفس لا غولاسيون. دونك باش نعرف راسي واش صحيح ولا غلط خصني نطيح في غاما ابسولو لا غولاسيون نيشان. دونك غادي نبدا بلا غولاسيون يعني بلا ما ندوز مع هاد لوا دو كومبوزيسيون. هادشي اللي دابا سميتو لا لوا دو كومبوزيسيون يعني غاما ابسولو est égal à gamma relative زائد gamma d'entraînement زائد gamma Coriolis. يمكن لي خصني نطيح في نفس لا غولاسيون الا حتى خدمت لا غولاسيون نيشان. شنو هي لا غولاسيون ديريكت؟ شنو هي غاما ابسولو؟ هي الديريفي او كاري ديال او ام بارابور ا دي تي لو روبير ابسولو. نحط هنايا او ام ديالي. شنو هي او ام؟ هي او 1 زائد هذه لا ميثود الثانيه باش نحل البروبليم زائد او ام. شنو هي او 1؟ او 1 قلنا هي ال فوا او اكس 1 زائد وشنو هي او ام؟ او ام قلنا هي لا ديستونس هذه اللي هي دي فوا كوسينوس بيتا او اكس 1 زائد سينوس بيتا او يكغيك 1. دونك هذه يمكن لي نكتبها على شكل ال عامل دي كوسينوس بيتا suivant EX1 زائد دي سينوس بيتا. دونك ها هي او ام لقيتها. هاد او ام خصني ندير لها الديريفي بيان سور في ار. دونك غادي نبدا بالديريفي الاولى. الديريفي الاولى تعطيني لا فيتاس ابسولو. شنو هي لا فيتاس ابسولو بلا ميثود ديريكت؟ هي الديريفي ديال هادشي. هي الديريفي ديال او ام بارابور ا دي تي في لو روبير ابسولو اللي هي ال. دونك غنديريفي هاد لابارتي الاولى. شنو هي الديريفي ديال هادشي الاول؟ هي دي او ناقص بيتا بوان دي سينوس بيتا او اكس 1 زائد غنخلي هذه ال بلس دي كوسينوس بيتا في الديريفي ديال او اكس 1. شنو هي الديريفي ديال او اكس 1؟ قلنا هي الفا بوان او يكغيك 1 ياك. غندوز دابا لهذه الثانيه. شنو هي الديريفي ديال دي سينوس بيتا؟ هي دي بيتا بوان كوسينوس بيتا او يكغيك 1 زائد او ناقص تولي من بعد دي سينوس بيتا. شنو هي الديريفي ديال او يكغيك 1؟ دونك ما نساليوش هاد العلاقات. موان الفا بوان اكس. الديريفي ديال او اكس 1 هي الفا بوان او يكغيك 1. الديريفي ديال او يكغيك 1 هي ناقص الفا بوان او اكس 1. دونك ناقص دي بيتا الفا بوان او اكس 1. دونك هاد لا غالاسيون اللي لقيت هنايا خصني نقارنها مع اللي لقيت في شكون اللي قيد الفيتاس ابسولي حسبنا قبيلات. كاين شي واحد كتبهم كتب لا فيتاس دونترينمون ولا فيتاس ريلاتيف ولا سوم ديالهم خصها تعطيني هذه. انا بلاتي نزيد نسامبليفي.
اوكي دونك غادي نجمع اللي قدام او اكس 1 نحطهم بوحديتهم. دونك شنو عندي هنا قدام او اكس 1 عندي ناقص بيتا بوان دي سينوس بيتا، عندي عاوتاني ناقص دي الفا بوان سينوس بيتا دي الفا بوان سينوس بيتا. دونك هادشي كامل سيفون او اكس 1. وشنو عندي سيفون او يكغيك 1 عندي ال بلس دي كوسينوس بيتا، هادشي كامل الفا بوان زائد دي بيتا بوان كوس بيتا، وهادشي كامل سويفون او يكغيك 1. شكون اللي قيد معايا لا فيتاس غولاتيف اللي حسبنا قبيلات ولا فيتاس دونطرينمون ولا صوم ديالهم باش تعطيني هذه النيت؟ حتى واحد ما قيدهم؟ وي مسيو. دونك هاد لا غولاسيون اللي لقينا قبيلات نورمالمون هنا جي يمكن لي فيريفي. وي نعمل هنايا بواحد دي سينوس بيتا، دونك كتجيني دي سينوس بيتا واحد الموان موان دي اولا موان جوج، دونك هذا راه معاود جوج مرات. لا هنا عندي الفا بوان بلس بيتا بوان. اوكي دي سينوس بيتا مزيان. شوف على سويفون او اكس 1 ما عرفتش سامبليفينا قبيلات ما درناش دي سامبل، ما جمعناش لي تيرم اللي فيهم او اكس 1 بوحديتهم ولي تيرم اللي فيهم او يكغيك 1 بوحديتهم. نو ما جمعناهمش. دونك حاولي شوف واش يمكن لك تعملي باش تلقاي نفس لا غولاسيون. نورمالمون خصها تكون نفس الغولاسيون، يعني لا فيتاس غولاتيف زائد لا فيتاس دونطرينمون خصني نلقى نفس هاد لا غولاسيون هذه كتعطيني لا فيتاس ابسولو، وخصها تكون نفسها هي هذه اللي عندي هنا. الا ما كانش نفسها سافير يا اما غلطت انا يا اما غلطت في القبيلات. مازال مسيو او اكس هي هذيك. دونك تا او يكغيك 1 تكون هي او يكغيك 1 جربتيها واش هي هذيك؟ وي مسيو حتى هي. اوكي دونك دابا غادي نشوفوا لاكسيليراسيون دابا ابسولو بلا ميثود نيشان. شنو هي لاكسيليراسيون ابسولو؟ هي الديريفي ديال لا فيتاس ابسولو لو روبير ابسولو. دونك غندير الديريفي ديال هادشي هنايا قلنا عندي واحد دي سينوس بيتا. اوكي دونك غندير الديريفي بارابور او طون، نعمل دي سينوس بيتا قلنا غتبقى ليا بيتا بوان هنايا بلس الفا بوان واحد الموان او اكس 1. دونك هادشي خصني نحسب له الديريفي زائد الديريفي ديال ال بلس دي كوسينوس بيتا الفا بوان زائد دي بيتا بوان كوسينوس بيتا او يكغيك 1. هادشي كامل في ار ابسولو ار ابسولو. دونك هادي فيها شويه ديال الحساب. المره الاولى غادي نديريفي هاد لابارتي هادي، غنديريفي هادي ونخلي الاخرين كونستونط. خلاص هادي كونستونط قلنا، دونك هادي مزيانه، دونك هادي كونستونط وهادي كونستونط غتخرج. دونك كتبقى لي غير الديريفي ديال السينوس اللي هي كوسينوس، دونك كتجيني موان دي بيتا بوان بلس الفا بوان. الديريفي ديال السينوس قلنا هي بيتا بوان كوسينوس بيتا سيفون او اكس 1 زائد ما ننساش دابا ديريفيت غير هاد لابارتي هنا راه بحال اللي عندي اف فوا جي. دابا خصني ندوز لهادي زاد راه ما كتنتميش لار ابسولو. دونك غادي نخلي هذيك لا غولاسيون موان دي سينوس بيتا الفا بوان زائد بيتا بوان. وشنو هي الديريفي ديال او اكس 1؟ قلنا هي الفا بوان او يكغيك 1. نهبط دابا تحتانيه زائد هنا عندي الفا بوان كونستون، دونك كتخرج من الديريفي. الديريفي ديال ال زائد دي كوس بيتا هي
alpha point ناقص d بيتا بوان سينوس بيتا. اوكي درت الديريفي ديال هذه زائد الديريفي ديال هذه ثاني واحد ناقص بيتا بوان او كاري فوا دي سينوس بيتا. اوكي ما نسيت والو. خلاص قلنا بان الفا بوان و بيتا بوان سون دي كونستانت. هادشي كامل سويفون او ايكغيك 1 زائد ما ننساش عاوتاني كوسينوس بيتا. شنو هي الديريفي ديال او ايكغيك؟ دابا ديريفي هادشي خصني دابا ندوز للديريفي ديال هادي اللي هي ناقص الفا بوان او اكس 1. دونك هادشي راه كيدوق خصكم تعودوا عليه. يعني فاش غنبدا نخدم التمارين بزاف يعني خصكم تطلقوا يديكم في هاد لي كالكول هادو. دونك هنا نشوف الا كاينين تسامبليفيا. غنجمع اللي قدام اكس بوحديتهم واللي قدام الايكغيك بوحديتهم. دونك قدام اكس عندي ناقص دي الفا بوان بلس بيتا بوان كوسينوس بيتا. عندي هاد لو تيرم وعندي هاد لو تيرم التالي اللي هو ناقص الفا بوان ال بلس دي كوسينوس بيتا. الفا بوان تجيني هنا واحد الفا بوان كاري ناقص الفا بوان دي بيتا بوان كوسينوس بيتا. هادشي كامل سويفون بلاتي شنو كندير. وي هادشي كامل سويفون او اكس 1. شويه اللي كاين شي حاجه ما تسامبليفيا. عندي هاد الفا بوان دي بيتا بوان كوسينوس بيتا. هنا عندي الفا بوان اوكي عندي الفا بوان او كاري ال بلس دي قبيله التالي سامبليفينا وخلينا هكاك ال بلس دي غادي نولي موان 2 الفا بوان دي بيتا بوان كوس بيتا. لا لقينا غنجمعو الصوم الاخرى بين الملتيبليكاسيون. دونك سوا نخليوها هكا سامبليفينا سمعت مزيان مي. دونك سوا نخليوها هكا سامبليفينا يعني ما كاينش انا نسامبليفي. اوكي دونك هنا اللي يمكن لي ندير هو نجمع هاد الفا بوان بيتا بوان دي كوسينوس بيتا مع هذه النسبه الفا بوان بيتا بوان كوسينوس بيتا دي. دونك تجيني واحد ناقص جوج دي الفا بوان بيتا بوان كوسينوس بيتا ناقص دي الفا بوان بيتا بوان او كاري. دونك واحد بيتا بوان او كاري حيت هادي هادشي بيتا بوان او كاري كوسينوس بيتا ناقص هنا بيتا بوان ما عنديش بيتا بوان او كاري. دونك هنا واخا نسامبليفي ما غاديش تجيني شي فالور اجوتي. دونك نخليها بحال هكا و سيفون او ايكغيك. دونك غادي ندوز دابا سيفون ايكغيك. عندي واحد الفا بوان ناقص دي سينوس بيتا الفا بوان زائد بيتا بوان. شنو عندي هاد لابارتي هادي كامله عاوتاني سيفون هنايا. اوكي دونك نتمنى نكون ما غلطتش في شي كالكول. دونك تجيني موان الفا بوان بيتا بوان دي سينوس بيتا ناقص بيتا بوان او كاري دي سينوس بيتا. دونك هنا يمكن لي نعمل بهاد دي سينوس بيتا. هادشي كامل سويفون او ايكغيك. اوكي دونك هذه لا ميثود لاكسيليراسيون ابسولو بلا ميثود ديريكت بلا ما ندوز من لا لوا دو كومبوزيسيون. واش مفهوم هاد او موان بعدا الفلسفه ديال التمرين واش مفهوم؟ ابخي كيبقى غير كالكول. دونك هذا شويه ساهل. عطاني تيتا ايتيكال عطاني ار ايتيكال بي ناقص سي كوسينوس تيتا. داكشي حسابات ساهلين. هادشي هذا ديجا صوبناه. موفمون سبيرال هذا جو بونس ديجا درناه باش كيعطيني ار ايتيكال ا اكسبونونسيال تيتا.
Donc, c'est une spirale et logarithmique. Donc, déjà, sauve là. C'est une spirale logarithmique. Tiens, exponentielle moins t sur taux. نفس les calculs qui بقاو ما كاين حتى شي حاجه جديده. نشوف التمارين هذا اللي قبيله تصوبناه. دونك هذاك الموفمون كيتسمى سبيرال تراسي سور اون كون ولا كما قال لك الدري سبيرال كونيك. دونك هذا تقريبا نفسه غير هنا عطاني هذيك 4 ا سماه هنايا هي ار 0. اما التمارين راه هو هذاك وتيتا هي اوميغا تي ولا الفا تي. غنطيح في نفس التمارين ديال قبيلات. مازال عقلنا بعدا على السبيرال تريتمون ديال السبيرال. اوكي نشوفوا هذا. دونك هذا اول مره غادي هذا فيه شويه سبيرال غير زد عندي فيه واحد لوغاريتم ماشي بحال قبيلات. قبيلات كانت عندي ليكسبونسيال. يلا شنو نديرو هنايا ديتيرميني لي كومبوزون كارتيزيان دي فيكتور فيتاس y بوان زد بوان. دونك هنا كيبقى غير كيسيون ديال لي ديريفي ما كاين حتى شي حاجه جديده. دونك هنا تجيني ار 0 اكسبونسيال ديال تيتا ديريفي ديالها هي تيتا بوان اكسبونسيال تيتا فوا كوسينوس ديال تيتا بلس اولا موان اكسبونسيال ديال تيتا ديريفي ديال كوسينوس هي تيتا بوان سينوس تيتا. اوكي يمكن لكم تعملوا هذيك تيتا بوان تخرجوا على برا. بالنسبه لاي حتى هي ار 0 تيتا بوان اكسبونسيال تيتا سينوس تيتا. شو وي مشو تقدر ترجع التمرين اللي دوزتي قبل ديال دابا غير وريتي لينا ديال سبيرال كونيك. اها وي هذا لا Je suis pas trouve la loi du mouvement. مال لو دو موفمون. داكشي بغيت نسول لا لوا دي موفمون. كيفاش لو دو موفمون فهمتش فين هاد لا كيسيون. تيتا يعني تخرج تيتا دو تي ليكواسيون اورير ديال تيتا. دونك نشوفوا هاد التمرين وربما اوكي. هنا شنو قال لي؟ قال لي ديتيرميني اون فونكسيون تيتا اي كا اي ا لي كومبوزونط راديال اي اورتوراديال ديال لا فيتاس دو ا. اوكي هنا عطاني شنو عطاني ليكواسيون بولير يعني ار اون فونكسيون تيتا. داكور دونك هنا خصني نكون كنعرف ديجا لا فيتاس كتنقسم لجوج. دونك كنعرفوا على لا فيتاس فيها اون فيتاس كتسمى راديال لا فيتاس اورتوراديال. لا فيتاس راديال كنا ديمونطرينا قلنا هي ار تيتا بوان. لا فيتاس اورتوراديال نسات ليا شنو كنا بينا في فيتاس اورتوراديال شنو باقي عاقله ليا ار تيتا دو بوان ناقص زائد جوج ار بوان جو تيتا بوان. اولا نديمونطريو عليها. عندي او ام هي ار او ار هذيك لي كوردوني بولير. نقدر نخدم في لي كوردوني بولير. الا بغيت لا فيتاس شنو هي لا فيتاس هي ار بوان او ار زائد زد ار تيتا بوان او تيتا. دونك هنا اون فيت هذه ماشي ار. دونك هنايا هاد لا بارتي الاولى كتسمى في ار اللي هي ار بوان وهذه كتسمى في تيتا لا فيتاس اورتوراديال في تيتا اللي هي ار تيتا بوان. شنو هي ار بوان هنايا؟ خصني نحسب الديريفي ديال هادشي. دونك هنا عندي الكوسينوس او كاري. دونك غادي نحسبها بوحديتها. دونك بغيت الديريفي ديال 1 سور كوسينوس او كاري او لا كوسينوس موان 2 ديال تيتا بلس 2 par rapport au temps bien sûr. دونك هي اول حاجه هنا او كاري موان 2 غنخدم اف اس ان بريم هي ان اف بريم اف ان موان 0. اوكي اولا ديجا كنعرف 1 سور كوس كاري. شكون اللي كيعرف الديريفي ديال 1 سور كوس كاري نيشان بلا ما فيها شي طونجونط واقيلا لا لا راه الطونجونت اللي ديريفي ديالو ان سير كوس كار. لا ما كاينش شي ان بلس. دونك
les relations de dérivés. Monsieur واحد على كوس كاري ديال تيتا sur 2 كيساوي 1 plus tangente ديال داك La dérivée. La dérivée ديالو هي 1 plus tangente. non ماشي dérivé. La relation de passage, ok. 1 plus cos carré هي 1 plus tangente. Ok, donc غادي نحاولوا نخدموا هذه العلاقه هذه. Donc جوج fois f prime شنو الديريفي ديال الكوسينوس؟ Monsieur, il y a 2 sinus de x sur cos de x à la puissance 3. بلاتي شنو قلتي؟ هي جوج Sinus de x sur le cosinus de x à la puissance 3. sur cos x à la puissance 3. اوكي نورمالمون كنا نخرجنا هي تبقى العلاقه ديال البويسونس. لو قلنا لا بويسونس تهبط لي موان 2 غتجيني الديريفي ديال الكوس هي موان سينوس تيتا سور 2. غير هنا راه كندير الديريفي بارابور اوطون دونك ما نزيدش نضرب في الاخر في واحد تيتا بوان موان سينوس تيتا سور 2. وشنو قلنا ان موان زي يعني تجيني كوسينوس تيتا سور 2 موان 3. هنا قلتي السينوس ولا عندك الموان؟ وي هي هذيك. بلاتي نكمل هذه موان في الموان تجيني هي جوج سينوس ديال تيتا سور 2 سور كوسينوس 3 تيتا سور 2. هنا كما قلت لكم ما نزيدش نضرب في تيتا بوان سور 2 حيت نورمالمون دونك باش نفكركم في لا ريلاسيون دو بازاج بغيت ديريفي دير واحد لا فونكسيون فيها تيتا بارابور او طون. شنو قلنا كنديرو الديريفي ديال لا فونكسيون بارابور ا تيتا وخصني نضرب في دي تيتا على دي تي تيتا بوان. واني بما ان هنا عندي تيتا سور 2 دونك عندي اون فونكسيون كي ديبون تيتا سور 2 دونك غادي ندير الديريفي بارابور ا تيتا سور 2 في الديريفي ديال تيتا سور 2 بارابور او طون. دونك هنا ما ننساش واحد دومي غادي تبان ليا هنايا. شكون اللي فهم هاد لا ريلاسيون؟ شكون اللي ما فهمهاش؟ ما فهمت. ما فهمتش درنا كورس كيفاش درنا؟ كوسينيس موان ملي جات موان 3 هذه لا بلاتي واش كتهضر على هاد موان 3 ملي جات؟ علاش اصلا درنا بوسونس موان 2 فهمت؟ علاش درنا؟ حيت انا باغي 1 سور كوسينوس او كاري. هذه راه هي كوسينوس موان 2 ديال تيتا سور 2 غير باش نخرج لا ريلاسيون ديال اف اس ان بريم. اف اس ان بريم هي ان فوا اف بريم فوا اف ان موان 1. الا شكون يلعب ليا الدور ان هو ناقص جوج عرفتي هنا واحد ناقص جوج ناقص واحد هي ناقص 3 اللي هنايا. الاف ديالي هي الكوسينوس ديال تيتا سور 2. الاف بريم يعني الديريفي ديال الكوسينوس هي السينوس. اوكي غير هنا اللي خصني نفكركم بان راه ما درتش لا ديريفي بارابور ا تيتا درت لا ديريفي بارابور او طون. انا عندي لا ديريفي ديال بارابور او طون. دونك الا كانت عندك اون فونكسيون كي ديبون مثلا تيتا سور 2 بغيت لا ديريفي ديالها بارابور او طون هاد تيتا سور 2 كنحاول نكتبها لتحتها كندير اف ديال تيتا سور 2 بارابور ا تيتا سور 2 بارابور ا دي تيتا سور 2 فوا دي تيتا سور 2 بارابور ا دي تي. هنا راه بحال الا ضربت هنا وقسمتها هنايا ما درت والو. اوكي ولا باش ما تلفوش غتسيبوزي تي ايكال تيتا سور 2 تخدم عادي. اوكي شنو غادي تجي الا اعتبرت تي ايكال تيتا سور 2 هنا خصني نحضر مع واحد الجوج تخرج لي ديالي في الحساب. شنو غادي تجيني دابا كنقلب على 1 سور كوسينوس او كاري ديال تي. اوكي قلنا هادي بريم بعدا نبدا بالبريم. قلنا البريم هي جوج عطاتني السينوس ديال تي. قلنا على الكوسينوس او كاري ديال تي. هذه باش ما تخلطكمش مع لو طون سميوها اكس كبيره اكس. اوكي واش مفهوم؟ واش نكملو؟ Oui, monsieur.
OK, donc c'est posé soit x, changement de variable, x est égal à θ sur 2. Donc, on a barré de dérivé, je nous barré de dérivé de R par rapport à t. R, il est donné en fonction de x maintenant, x كبيرة. شنو قلنا كنديرو فاش كنبغي نشونجي الفاريابل؟ قلنا كنديرو الديريفي ديال ار اكس بارابور ا اكس حيت ار il dépend de x, il dépend pas du temps. واش عندك هنا لو طون؟ فين هي هذه؟ واش انا باين لكم شي تي هنايا؟ ما عندكمش تي، عندكم تيتا دو تي. اوكي دونك كندير الديريفي دو ار بارابور ا اكس فوا دي اكس بارابور او طون. هنا بحال الا ضربت وقسمت على دي اكس بحال ما درت والو. دابا هنايا عادي يمكن لي نقول بان الديريفي دو ار بارابور ا اكس هي هادشي اللي لقيت هنايا، هي جوج سينوس ديال اكس في الكوسينوس او كاري ديال اكس، وخصني نضرب في دي اكس على دي تي. دونك شنو هي دي اكس على دي تي؟ قلنا اكس هي تيتا سور 2، دونك كتجيني هي تيتا بوان سور 2، حيت من هنا دي اكس هي دي تيتا سور 2، دي اكس سور تي نقسم هنايا على تي غتجيني هي تيتا بوان سور 2، دونك دي اكس على دي تي هي تيتا بوان سور 2، هي هذه اللي عكست هنايا، وهذيك الساعه غادي نعوض اكس بتيتا سور 2. واش مفهومه هذه؟ مفهومه هاد لا ريلاسيون اللي درت دابا؟ دونك dérivé ديال r par rapport à dt est égal à juge sinus θ sur 2 à la cosinus au carré θ sur 2 fois θ point sur 2, تمشي لها 2 مع 2 تبقى لي θ point. Donc θ point fois sinus θ sur 2 à la cosinus au carré θ sur 2. متفاهمين هنايا؟ وي. واحد الا هنا ما ننساهاش حيت انا عندي ار فيها واحد الا، دونك كتبان لي هنا واحد ا θ point sinus θ sur 2 على cosinus au carré او لا كوسينوس 3 قلنا هنا ولا كوسينوس 3 جو بونس انا كوسينوس 3. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال ار بوان. دونك شنو هي في ار؟ قلنا في ار هي ار بوان. دونك لا فيتاس قلنا هي في ار هي ار بوان، هي هادشي اللي عاد لقيت دابا ا θ بوان سينوس θ sur 2 على كوسينوس 3 θ sur 2. و في θ شنو قلنا هي ار θ بوان، ار هي 1 sur cos au carré θ sur 2 fois θ بوان. اوكي دونك انا حددت لا فيتاس radial et orthoradial du vecteur vitesse. Déterminer d'abord la loi de mouvement θ de t en supposant que θ est nul à l'instant t est égal à 0. Donc هنا كي غادي ندير نجبد، وهنا ما ننساش بان عطاني واحد لا ريلاسيون قال لي لو موديل ديال لا فيتاس il est toujours proportionnel à r، يعني v كتساوي k fois r. اوكي يعني من هنا الا بغيت نحسب الموديل هنايا، شنو هو الموديل هنايا؟ الموديل ديال لا فيتاس، شنو الموديل ديال لا فيتاس؟ هو هادشي او كاري زائد هادشي او كاري الغاسي، هو ا θ بوان او كاري سينوس او كاري θ sur 2 على كوسينوس θ sur 2 زائد ا θ بوان او كاري مقسوم على كوسينوس 4 θ sur 2، هادشي كامل غاسي. دونك غادي نخرج واحد ا θ بوان واحد الكوسينوس أس 4، غيبقى لي واحد الكوسينوس او كاري. شنو غادي يبقى لي؟ تبقى لي هنا السينوس او كاري ديال θ sur 2 مقسوم على الكوسينوس، عملنا قلنا كوسينوس 4، دونك غتبقى لي كوسينوس او كاري θ sur 2 زائد هادشي عملت به كامل قلنا اوكي زائد 1 على بيسونس 1 2. دونك هذا هو الموديل ديال لا فيتاس الا طلبوا مني.
Ok, donc il y a 1 plus, oui, 1 plus tangente au carré, oui, 1 plus tangente, il y a le cosinus, il y a tangente au carré, 1 plus tangente au carré, je pense qu'il y a 1 sur cosinus au carré. Donc, là, j'ai un θ point à la cosinus au carré, θ sur 2, tangente au carré égale θ sur 2 plus 1, racine. Donc, je peux les confirmer. Il y a 1 sur cos au carré, mais à la racine, j'ai 1 sur cos, donc j'ai a θ point, cosinus puissance 3, θ sur 2. Donc, c'est le module de la vitesse. وفي نفس الوقت شنو قال لي في التمرين؟ قال لي بان لا فيتاس est égal à k fois r. وشنو هي r؟ r هي a. دونك ها هي مكتوبه هنايا. قال لي بان v est égal à k fois r. دونك غادي نستعمل هادشي خصو يكون كيساوي k fois r. و r قلنا هي a على كوسينوس θ sur 2 au carré. au carré je pense ياك كوسينوس au carré هنا. اذا a غادي تختزل ليا cosinus au carré غادي يمشي للناس قال لي هي θ بوان على كوسينوس θ sur 2 كيساوي واحد لا كونستانت ك. هنا غادي ندير شونجمون نعوض θ بوان بديت θ على كوسينوس θ sur 2 وهذيك دي تي غادي نجيبها ليه. هادشي ديال الكالكول ديال لي زانتيغرال. انا بغيت كنقلب على دي تي نطلع الانتيغرال هنا ونطلع الانتيغرال هنا اللي هي غادي تجيني هي ك فوا تي. وهنايا شنو غادي تجيني؟ غادي يمكن لي نكتب على هذا الشكل θ sur 2 كوسينوس θ sur 2 وقسمت هنا غادي نضرب هنا في واحد الجوج. اوكي دونك هنا يمكن لي ندير شونجمون دو فاريابل. تجيني دي دو اكس مقسومه على الكوسينوس ديال اكس هنا في واحد جوج غنجيبها ليه تجيني ك على جوج فوا تي بلس واحد لا كونستانت سميها كون كا. اوكي واش نفهم هادشي اللي كندير ولا كنهضر بوحديتي؟ ما سمعت والو. شويه سيدي الحال. اوكي دونك غادي نوقفوا الحصه هنايا تنكملوا.